مسك البارودة هيك رفعها حطها على عينه. السنوار حط البارودة هيك، قال له طخ بجري ليش؟ طخ بعيني، طخ بعيني، وبشد بالبارودة. وهذاك دائما منتظم، دقيق جدا، يعني بيطلع أول واحد بتشوفه على رأس الطابور. الحديث مش من ساعة ما طلع من السجن زي كأنه كان ملحوق، الرجل وهو بالسجن أصلا كان هيك. بتصير الإدارة تجي مشان الله، يا سنوار مشان الله إيش بدك؟ السنوار اللي أنا بعرفه هيك لم يكن متزمتا دينيا. بس بشو بتعتقد السنوار تفاجأ بعد خروجه من السجن؟ يعني أنا بعتقد إنه السنوار كان محظوظ أكثر من باقي أسرى، باعتبار إنه هو كان قريب من الهيئات القيادية اللي كانت تحكم قطاع غزة، وجزء منها كان موجود في الخارج. إطلاقا لا يمكن تشبيه أبو إبراهيم بأبو عمار. الشيخ صالح عروة لما أجى أعطى قرار بتبرئة كل من تم التحقيق معه، وهذا كانت خطوة جريئة تصطدم بحد ما مع السنوار. شو يعني حرض؟ إنه انشر عشان حماس تخاف وما توقع على صفقة من هذا الشكل. عم بضغط على حماس من خلالكم. التسريبات اللي صارت ب 2010 هذه كلها تسريبات اللي وراها كان أبو إبراهيم. مهما عمل السنوار سوف تجد من ينتقد. يعني شادي شرفة من القدس، طالب دكتوراه ومختص وباحث بالشؤون الإسرائيلية. اللقاء كان طويل، الأسئلة كانت فيها الكثير من التحدي. المحاور أحمد كان ذكي جدا في الأسئلة. آمل أن أكون أجاوبت على الأسئلة اللي طرحت بالطريقة الصح. آمل أن أكون يعني أوفيت حقه لهذا الرجل الشهيد اللي قدم الكثير. وأنا بعتقد أنه هذا الحوار سوف يفتح سجالات كثيرة، ونقاشات كثيرة، خاصة أني حكيت عن قضايا يعتبرها البعض حساسة وطابو ممنوع النقاش فيه، وممكن أن أتعرض إلى هجوم من هنا وهناك. وأنا يعني أعتقد أنه هذا رأيي، من يريد أن يقبل رأيي فليقبل، من يعترض فليعترض. على رأيي شو اسمه، أنا ضد رأيك لكنني مستعد أن أموت دفاعا عن حقيقة التعبير عن رأيك. فأعطيت رأيي، لكن أنا أقول أنه آه، في هناك أشخاص بذهني جزء منهم استشهد. يعني كنت أتأمل أن أتحدث عن السنوار. روحي مشتهى واحد من الشخصيات القريبة جدا من السنوار، إذا صح أنه استشهد يعني هذا ممكن أن يقدم أفضل صورة عن هذا الرجل. هو الوحيد اللي ممكن أن يقدم الصورة الكاملة عن السنوار، خاصة أن روحه مشتهى يعني يتمتع بمصداقية عالية، وكان قريب جدا من السنوار. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي، وضيفي لليوم العزيز شادي الشرفة. شادي الأسير المحرر والقيادي والباحث والضيف والمحلل والمتخصص بالشؤون الإسرائيلية، هذه أوصافه المتعددة في الإعلام. ولكن ما لفتني فعليا في جانب من مقابلاته، وهي المقابلات التي يتحدث فيها عن الشهيد يحيى السنوار. عادة وفي محاور لفهم مزاج وسلوكيات وطريقة تفكير ومنهجية عمل الشهيد يحيى السنوار، كان الإعلام يفضل دائما للعودة إلى رفاق دربه داخل السجون. في حلقتنا اليوم رح نخوض مع شادي بمحاولة للتعرف على مسار الشهيد يحيى السنوار، صفاته، طريقة تفكيره، طريقة نهجه، الفوارق بينه وبين قيادات أخرى، لماذا كان هذا الرجل استثنائي داخل السجن وبعد تحرره وحتى في شهادته. رح نحاول نوصل لإجابات لهذه الأسئلة من خلال شادي الباحث اللي رح يكون فعليا موضوعي معنا في هذا الحوار، وشادي المتخصص بالشؤون الإسرائيلية والباحث بالشؤون الإسرائيلية أيضا، اللي رح يقدر يعطينا إطلالة كمان كيف الإسرائيليين وكيف الشهيد السنوار كان يرى الإسرائيليين. وأيضا شادي القيادي داخل التنظيمات الفلسطينية وأحد قيادات التنظيمات الفلسطينية وداخل السجون، اللي كمان هذه المساحة أعطته يتعرف على الجانب التنظيمي من السنوار. وشادي الشخص والصديق والرفيق للشهيد السنوار. قبل ما أبلش بدي أشكركم مثل ما بشكركم دائما على مشاركتكم معي.
أفكاركم، مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة، وكل أفكاركم اللي ممكن تخطر لكم سواء خلال هذه الحلقة أو بشكل عام. وشكرا أيضا على مشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه، واشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع. تقارب بفضل هذه الاشتراكات بكون أقرب لكم دائما. وشكرا أيضا لمن يساهم في استمرار تقارب، ومن يستثمر في محتوى تقارب، ومن يدعم استمراره من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. شادي أهلا وسهلا. أول سؤال عندي حبيبي. فضول، أنتوا كلياتكم اللي بيكون عندكم تجربة أسر بتطلعوا معودين على الصحو بدري. أنا عندي مشكلة بالسهر، وهذا بيزعج كثير الأصدقاء والأصحاب، لأنه يعني متعود أنام بدري وأصحى بدري. ف... بس آه شو اللي بيخليك أصلا فعليا ما تغيرش هذا النظام أبدا؟ تعرف أنا كل حدا بقابله في تقارب بقول له قديش أنت برنامج حدا صباحي، بس معك ما آه سألتكش. اسمع، تعويد. هلا ما هو العدد بيجيك بدري الصبح، يعني في جون 5:30، في جون 6 إلا ربع. وانا بعرفش ارجع عياري، قمت وقفت ما بنفع ارجع انام، بزبطش معي، خلص صار النوم. انا اصلا من الشخصيات اللي بتعاني آه. اساسا من الارق، بضلني اصحى كثير. فعياري قمت خلص، بقوم بفرش اسناني، بغسل هذا، بجهز حالي ليفتح الباب عشان العب فورة، اطلع رياضه، يعني على الفورة على اساس العب رياضه. فهيك الواحد بكون برمج حاله بناء على هذا الاساس يعني. فتحت لي سؤال، أنت في ناس بتوقف على العدد وبترجع بتنام؟ الغالبيه العظمى. والله يعني هاي الصورة طبعا. الصورة على انه السجن فعليا برتب لك نومتك مش مزبوطة، يعني اللي لا بنفد فيها لا بنفد. بالعكس. لا بالعكس، اصلا في شباب قضوا السجن نوم. يعني كنت اقول لهم انتوا، يعني كنت احكي لاصدقاء اقول لهم انتوا مش محسوب الحبس تاعكم، مثلا محكوم 5 سنين، اقول له انت محكوم باعتبار سنه لانه 4 سنين قضيتها نوم. اه و- لا، في ناس عندهم قدره غريبه على النوم، بعرفش كيف بيجيبوها يعني. يمكن راحة بال، يمكن راحة بال. هلا انا يمكن اقول لك اللي بيشتغلوا بالعمل التنظيمي بالسجن دائما عندهم هموم وفي مشاكل وفي قضايا بدهم يحلوها تاني يوم، وفي عندهم مهمات وعندهم كذا. فأنت لما يكون عندك مهمات وتراكم مهمات وواجبات كثيرة، صعب جدا تنام لأنك لم تنجز، بدك تنجزها، بضلك تفكر فيها، أو على الأقل أنا اه هيك. اه مش من النوع اللي يعني بمشيها هيك يعني. طيب يعطيك الف عافية. الله وعندي يخليك. سؤال قلت لي كمان قبل، احنا لسه هاي الاسئلة التمهيدية قبل آه. ما، واحنا بتليفوننا الماضي قلت لي فعليا ما بعد 7 اكتوبر مم. أخذوك أو اعتقلوك مم. فعليا عشان يتعرفوا على من خلالك، أو يعني من خلال أكثر من حدا عن شخصية أبو إبراهيم. مم. آه، شو أغرب سؤال سألوك إياه وقتها؟ لا، هو مش سؤال المضبوط، يعني هو بس كان يحاول بده يهين السنوار، يعني يشتم السنوار. وانا رديت عليه الرد المناسب اللي خليته يفرمل، لانه هو لما بلش يشتم واستخدم تعبير خنزير، بلشت اشتم انا. فقال لي لا خلص، قلت له بتبلش تسب، انا ببلش اسب، وبلشت انا اشتم من سارة نتنياهو يعني فبالتالي هو وقف، قال لي خلص بسبش، قلت له تسبش عشان انا ما اسبش، يعني بهذا الشكل يعني. الفكرة كانت إهانة، محاولة الإهانة، وبنفس الوقت يعني حاول إنه ياخذ أي معلومة ممكن تفيده هو على مستوى الشخصي، بمعنى صديق السنوار، أحد أصدقاء السنوار قال لي معلومة فلانية، يعني هذا على مم. مستوى الكارير تاعته. كمان يجب أن ننظر إلى مركز الشباب، هو بسموه مركز شباب، باعتباره إنه موظف مهنة، بيشتغل بمهنة معينة، فبالتالي بده يجيب تقارير ويقدم على أساس يتقدم بالمهنة. فبالتالي هو بحاول يجيب أي معلومة ممكن أن تخدمه، يعني هي هاي الفكرة تاعتهم يعني. أوكي. طيب احكي لي أنت فعليا، بنشوف تعريفات كتير لك على جوجل، بدي أعطيك فرصة فعليا. إحنا هيك في تقارب ما بنعرف الضيف إحنا أو بنفرض عليه تعريف مسبق، مم. فبنعطيك الفرصة اليوم تجدد تعريفك كما تحب. تخبرنا عن حالك يعني وتعرفنا على حالك، تفضل. شادي الشور، ما توقعتش هذا السؤال، كنت حال فكرت انت تقدم التعريف، لان عاده بقدموني تعريف كباحث بالشؤون الاسرائيليه. يعني شادي شرفة من القدس، عمري 47 سنه.
عندي بهتم كثير في القراءة والدراسة. عندي درجتين في البكالوريوس بالسجن أخذتهم، إدارة أعمال واحدة، والثانية علوم سياسية وعلاقات دولية. وأخذت درجة الماجستير أيضا في الدراسات الإقليمية والدراسات الإسرائيلية برضه بالسجن. والآن أنا هلأ بستكمل الدكتوراه في جامعة بير زيت في العلوم الاجتماعية. مضيت في السجن ما يقارب 23 24 عام. من ضمنهم الاعتقال الأخير استمر مدة 20 عام، وقبلها مجموعة اعتقالات يعني متقطعة. أحد هذه الاعتقالات كانت عند السلطة الفلسطينية حوالي 5 شهور وأنا مطارد. والآن يعني بعمل على رسالة الدكتوراه، وإضافة إلى ذلك يعني بكتب مقالات وبتبع الشؤون الإسرائيلية، وبعمل كمحلل للشؤون الإسرائيلية باعتبار أن عندي هوس هذه من السجن، متابعة الإعلام العبري والإصدارات العبرية وكذا وهيك. وشادي، كيف بتحبش يوصفوك أو يصنفوك بما أنه بيستضيفوك وبيعطوك التصنيف؟ التصنيف اللي أنا ما بحبه نهائيا الأسير المحرر، كلمة أسير محرر، لأنه أنا لم يتم تحريري. أنا أنهيت مدة اعتقالي وتم الإفراج عني. يعني أنا كنت أتمنى أنه أنا يتم الإفراج عني بصفقة تبادل، مشرفة أطلع ب... يعني غصب عن إرادتهم وغصب عنهم. لكن أنا أتممت 20 عام وأنا أنتظر هذه الصفقة، ولم تأتي هذه الصفقة، أو أتت مجموعة صفقات أنا لم أكن جزء منها. فبالتالي أنا لست أسيرا محررا. أنا تم الإفراج عني بعد الانتهاء من محل كوميتي. تعريف أسير محرر أعتقد أنه غير ملائم ولا يتناسب. أوه. وأنت في أي بعد اجتماعي للموضوع، ولا بس مجرد الفكرة اللي أنت بتحكي عنها؟ لا، الفكرة، لأنه الفكرة هي عبارة عن قصور في التنظيمات الفلسطينية. يعني تنظيماتنا الفلسطينية تترك جنودها في الأسر عقود. يعني في هناك من تجاوز ال4 عقود داخل الأسر، وهذا قصور. يعني بالمنطق مثلا أنت لما تبعت جندي على المعركة، يعني بروح على المعركة 6 شهور، سنة، يا أخي 3 سنوات، بعدين تقول له ارجع، روح على بيتك. بتشعر وكأن التنظيمات الفلسطينية أحد قصورها أنه بعثت الشباب للقتال وتركتهم للقتال عقود. طب استدعوهم للبيت، رجعوهم. يعني تتحمل التنظيمات الفلسطينية مسؤولية أن تترك خلفها الأسرى، وهذا قصور كفاحي أولا، وقصور مبدئي. في إشكالية مبدئية. قصور مبدئي بمعنى أنه وأخلاقي، أن أنت تتنازل عن جنودك يعني هذا قصور أخلاقي بشكل كبير جدا. يعني كيف أنت بتترك جنودك في السجون عقود من الزمن؟ يعني هذه إشكالية موجودة للتنظيمات الفلسطينية. يعني هلا المحاولات اللي شفناها مؤخرا هي محاولات من فئة معينة اللي هي حماس، اللي أكثر محاولتين، يعني محاولة 7 من أكتوبر وقبلها المحاولة، لكن باقي التنظيمات يعني وكأنها غابة، وهذا الموضوع لا يقلقها. يعني حتى تنظيمات أمينها العام معتقل لا تعمل شيء يعني. وتنظيم المرشح رئاسي زي مروان باروتي تنظيمه لا يعمل شيء من أجل الإفراج عنه. ففي إشكالية أخلاقية أولا، ثم هي إنسانية، ثم هي سياسية والى آخره، لكن بالأساس هي إشكالية أخلاقية. أنت بتعتقد أنه ملف مثل ملفات المعتقلين يعالج ما بعد الحروب والمعارك ولا خلالها؟ طبعا شوف، لا يمكن، هذا سؤال مهم على كل الأحوال. هلا لأنه إدراكنا، إحنا مدركين إدراك عميق إنه صراعنا طويل الأمد. لا يمكن الانتظار حتى يحل الصراع ونتوصل لتسوية سياسية، فبالتالي يلا نفرج عن الأسرى. لا، فبالتالي معركة الأسرى هي معركة يومية، هي معركة على الوجود الفلسطيني أيضا، هي معركة إنسانية وأخلاقية. يعني يعني حتى لما تم التوصل إلى اتفاق، يعني تم تجاهل الأسرى، يعني باتفاق أوسلو الأسرى القدام، ملف الأسرى لم يكن حاضرا. يعني تخيل، أنا مرة في أحد اللقاءات مع شيمون بيريس، هذا المجرم اللي كان رئيس وزراء إسرائيلي، كان أيامها أعتقد 10 سنوات على أوسلو، أعتقد أو 15 عام على أوسلو، في أحد المحطات العبرية. فجابوا سيرة موضوع الأسرى الفلسطينيين. فشو بقول؟ بقول إحنا لما رحنا نوقع على الاتفاق إحنا حملنا ملف الأسرى، لأنه يعني طبيعي جدا للفلسطينيين أن يطالبوا بالإفراج عن الأسرى. تفاجأنا أن الفلسطينيين لم يطالبوا بالإفراج عن الأسرى. فخلينا الملف عشق، حطيناه عشق.
لاحقا بدأت المظاهرات والاحتجاجات الشعبية الفلسطينية التي تطالب بالإفراج عن الأسرى. فشفنا، هو بيحكي بقول بيرس، شفنا أهمية هذا الملف لدى الشارع الفلسطيني، فبالتالي حطيناه باعتبار أنه أحد ملفات الابتزاز لجانب الفلسطيني من أجل تقديم تنازلات. يعني لما راح أبو عمار وأبو مازن بدر وكل اللي هندسوا أوسلو من أجل التوصل للاتفاق، كان غائب عن ذهنهم قضية الأسرى، لم تكن موجودة. وهذه أحد الإشكاليات، أن القيادة الفلسطينية لا تنظر إلى المناضلين والمقاتلين باعتبار أنهم فعلا أبنائها. يعني في مصطلح بالثورة الجزائرية بيقول الثورة تأكل أبنائها. يبدو أن هذا حال الواقع الفلسطيني، وهذا نتيجة أنه لدينا يعني الثورة قيادتها أولا، يعني القيادة يعني ليست يعني مناسبة أو لا تتلائم ولا تتوافق مع الحالة النضالية والكفاحية للشعب الفلسطيني. أنا بظن لك شادي أنه في جزء من التعريف اللي حكيته أنت اللي هو قضية مثل قضية المعتقلين تعالج خلالها ولا تعالج بعدها. بتعرف في يعني هذا السؤال بتعلق كمان بالقيادات، بأنه لما بنيجي بنسأل قيادات التنظيمات ليش ما بتتغير، قيادات المؤسسات المجتمع المدني أو العمل الأهلي اللي ما بتتغير. فبتحس طوال الوقت في زي كأنه لأنه معركتنا طويلة وكتار منا مش معرفين أنه معركة طويلة، وخلال المعركة الطويلة من الصعب أنه يجي جيل ما يقطف ثمار. فبتحس طوال الوقت انه في سؤال، اسئلتنا اسئله كتيره بقضيتنا بتتعلق بانه خلالها او انه الواحد لازم يرتجل ينسحب من المشهد ويترك المساحه لغيره لانه معركتنا طويله، ولا يكمل لحد ما يكون جزء من المشهد اللي جاي. ف... فبحس انه هذا كتير بتعرض له في تقارب السؤال بالمناسبة، نفس منطق التفكير مش بس بقضية المعتقلين والأسرى، كمان لما بنيجي بنحكي على قيادات مؤسسات مجتمع مدني أو حتى على قيادات التنظيمات وهيك. وحتى فكرة انه احنا عنا اجيال شابة كتير ما عندهاش اي مواقع تأثير فعليا، لانه في اجيال قاعدة محلها يعني ما. وسؤال الشباب عنا مش سؤال ان جي او، سؤال تاني يعني. فبتعلق بتصير هيك طوال الوقت في هذا النقاش القائم على انه احنا مش عارفين معركتنا معركة طويلة يعني. فبتصير فعليا الثورة تأكل أبنائها وتأكل كل شيء فعليا، مش تأكل أبنائها بس. يعني في عندنا اشكاليه، يعني حتى المؤسسات الديمقراطيه والجمعيات والان جي اوز التي تطالب بتداول السلطه واجراء تغييرات وتعديلات، اغلب هذه المؤسسات يعني القائمين عليها هم قائمين عليها منذ عقود ولم يتغيروا. يعني هم من جهه، يعني لدينا نخبه ثقافيه تطالب بتبادل السلطه والانتخابات، وهذه النخبه الثقافيه هي التي تتربع على عرش هذه المؤسسات التي تجلب يعني ملايين الدولارات. وهذه احد الاشكاليات. تعرف المشكله وين؟ هذه مسألة مهمة على فكرة في مسألة التحرير. يعني هاي مسألة فلسفية، يعني أنا بدي أطرحها بطريقة يعني قدر الإمكان أن تكون بسيطة. نحن نميز ما بين الحرية والتحرر. الحرية أن تتخلص من الاستعمار والكذا، لكن التحرر أن تتحرر ذاتيا. بمعنى يعني يعني موقفك تجاه المرأة، تجاه الطفل، موقفك تجاه تبادل السلطة والديمقراطية، هذا جزء من مفهوم التحرر. أنت لا تستطيع أن تنجز حريتك دون أن تتحرر. هذا الربط ما بين الحرية والتحرر ربط مهم جدا. يعني مثلا أعطيك مثل، الثورة الفرنسية، الشعب الفرنسي خلال الثورة البرجوازية استطاعت أن تسقط نظام الملك لويس 16. أسقطت هذا النظام وأقامت نظام جديد. يعني استطاع الفرنسيين أن يحققوا حريتهم، لكن لم ينجزوا تحررهم، بدليل أنهم تحولوا إلى قوة استعمارية بقيادة نابليون واحتلوا نصف العالم. نفس الشيء ممكن أن أقول عن الحركة الصهيونية بشكل أو بآخر. يعني اليهود عانوا في أوروبا كثيرا من ملاحقة ومعاداة وكراهية والى آخره، وأنجزوا بين قوسين حريتهم طبعا على حساب الشعب الفلسطيني، لكن لم ينجزوا تحررهم باعتبار أنهم تحولوا إلى قوة استعمارية ضد الشعب الفلسطيني وضد المنطقة بالمناسبة، يعني مش بس الشعب الفلسطيني. بالتالي نحن نربط ما بين الحرية والتحرر. إذا أردنا إحنا أن نتحرر، أن ننجز حريتنا من الاحتلال، علينا أن نتحرر. يعني كثير شغلات يجب أن تتغير. عشان هيك إحنا نحدد طبيعة المرحلة الآن. نقول كنا زمان نقول هي مرحلة تحرر وطني، الآن نضيف عليها نقول مرحلة تحرر وطني وديمقراطي. لأن أنت عندما تنجز تحررك الديمقراطي
أنت تستطيع أن تتحرر من الاحتلال. إحنا نربط ما بين هذه المسائل من ناحية فلسفية وقيمية وإلى آخره، وهذا بعض الفصائل تبنته، ولكن بالممارسة يعني غير قائم. ويبدو أنه في هناك من يستأثر بالقرار الفلسطيني، بده يضل قاعد على الكرسي، وفي هناك كراسي مختلفة. يعني في هناك الكرسي اللي قاعد عليه السنوار يختلف عن الكرسي اللي قاعدين عليه غيرهم من الناس يعني. أي. شادي، أنت كنت من عائلة مسيسة أصلا؟ طبعا يعني يعني أهلي كثير مرتبطين بالمسألة السياسية. أبوي عمل سابقا، عمي أبعد، كان ينتمي للجبهة الشعبية، عمتي انتمت للجبهة الشعبية، وهي التي يعني كانت مسؤولة عملية الإفراج عن جورج حبش عندما كان معتقلا في سوريا. فالعائلة نعم يعني أعتبر أنها مسيسة، يعني كفاحية بشكل أو بآخر. طبعا مش الكل، يعني بتلاقي هيك وبتلاقي هيك يعني، ولكن يعني جزء قطاع واسع من عائلتي أنا أعتقد يعني له مش فقط الانتماء، إنما أيضا الممارسة الكفاحية والنضالية، مم. وهذا وبحالتك أثر أنت، علي كثير. بحالتك أنت إذا بدي أرجع للمشاهد الأولى اللي سواء أنت تعرضت لها أو شهدت تعرض أحد لإلها، بدي مشهد أو قصة اللي حولت علاقتك مع فلسطين من مساحة رومانسية أو من تفاعل رومانسي قائم على رموز لاشتباك أكثر. يعني هذا سؤال صعب بس بصراحة، يعني لأنه يعني مش مرحلة معينة أو حدث مؤسس هو الذي دفعني بهذا الاتجاه. أنت بتحكي تراكمات، تراكمات، جزء منه بالتربية المنزلية، جزء منه بالمدرسة، جزء منه بالحي، جزء منه بالأيام الأولى لما التحقت بالعمل التنظيمي وأنا صغير. كل هذه يعني متشابكة ومترابطة. طبعا في أحداث مهمة في حياتنا، ولكن يعني ممكن من بعض القضايا اللي كانت تؤثر فيه وتدفعني بهذا الاتجاه والانتقال، يعني انه ما يكونش العمل النضالي موسمي وبناء على ردات فعل، اللي هي الوالده بصراحه. يعني والدتي كانت تعرف احنا واحنا شباب ممكن البوصله تفقدها بشكل او باخر، وتصير تسهر وتروح وتيجي وهذا. فكنت لما اسهر ارجع البيت متاخر، الاقي امي بتستناني، قالت لي اخس هيك انا ربيت ابني، وين النضال، وين الوطنيه، وين ايام النضال، هلا بترجع لي باخر الليل. يعني كانت تستفزني يعني بهذه المسائل، واشعر بعقده الذنب. يعني يمكن هذا توجيه الوالده هو اللي دفعني لاحقا لما اعتقلت، بالاعتقال الاخير هذا اللي استمر 20 عام. فأول زيارة إلي أمي شافت لائحة الاتهام وشافت المصايب بلائحة الاتهام، تفجيرات ومش تفجيرات وبطيخة وسيارات مفخخة ومش عارف شو. فقالت لي يما إيش هذا أنت كل هذا مسويه؟ قلت لها مش أنت اللي كنت تحرضيني، مش أنت اللي كنت تقولي لي ليش هيك؟ قالت لي يما بس مش لهالدرجة يعني، مش هيك يعني، ما كانش قصدي هيك يعني. فيمكن هذا واقعنا احنا الحال الفلسطيني، يعني انه نريد ابنائنا ان يكونوا بشكل معين نضالي ورمزي، وبنفس الوقت يعني بنخاف على ابنائنا هذا الخوف الكبير جدا. فهذا التناقض بنعيشه كل العائلات الفلسطينية. طبعاً مش كل العائلات الفلسطينية، في هناك يعني عالم موازي يعني مختلف كليا بعيد، بس جزء كبير من شعبنا بيعيش هذا العالم يعني. طيب تعال على مستوى على كيف الباحثين بيحكوا. تعال نموضع نفسك او نموضعك فعليا بنقاش حوارنا اليوم. احنا بدنا نبني بروفايل عن السنوار، عن يحيى السنوار، مم. وانتي واحد من الناس اللي بتعرفه منيح. تمام، بس تعال ارسم لي الخارطة، العلاقة اللي بينك وبينه بالأول. يعني هي العلاقة انتقلت من شكل لشكل آخر. بالبداية كانت علاقة الفضول، لأنه ملفت النظر. أنت أول ما تشوفه هذا الشخص ملفت، فأنت بتكون وأنا جزء من سياستي أول ما دخلت السجون في الاعتقال الأخير إني كنت أراقب observing، بحب أطلع يعني أراقب الشخصيات لأن أنا من النوع اللي فيش عندي أحكام مسبقة، برفض الأحكام المسبقة. بحب أنا أبني رؤيتي من الناس بناء على التجربة والتعليم. فبالبداية كنت يعني مراقب، أطلع عليه ملفت للنظر، وفي عندي حال من الفضول لهذه الشخصية اللي حواليها دائما ناس، وماشي دائما حواليه الناس، ودائما
يعني ظهره مستقيم وكذا، وبيلعب رياضة دائما مستقيم. في شيء ملفت للنظر. لاحقا لما تعرفنا عليه صار في الحديث وكذا، بعدين لاحقا صار في تحول إلى أستاذ، لأني عملت معه في أحد اللجان اللجنة الوطنية، تحول الأستاذ بجيه الحديثات. ولاحقا لما صار في العلاقة القريبة، وإنه المزح والنكت وتحكي معاه قضايا ما بتقدرش تحكيها قدام حدا تاني والى آخره، بطلت علاقة الشيخ والمريد أو الأستاذ والطالب، انتقلت لعلاقة الصداقة المنفتحة جدا. ويمكن هو كان منفتح معي أكثر من اللزوم، كونه يعني لأني خارج إطار حماس. يعني في قضايا ممكن يحكي لي إياها ويناقشها معي، ما بيقدر يناقشها مع أبناء تنظيمه يعني. فبالتالي هذا ساهم في تعزيز العلاقة بيناتنا بشكل أو بآخر. هاي المراحل. انت بس لما بلشت العلاقة، او لما يعني بتحكي عن المرحلة اللي كان ملفت لإلك، كان هو بأني مرحلة؟ هذا بداية اعتقالي ب 2002. اوكي. ب 2002 طبعا أنا التقيت في في عسقلان يعني، وكان ملفت للنظر يعني من بعيد. يعني على رأس الطابور الرياضة مثلا، لما يكون في إحنا الصبح بنطلع رياضة بنركض نص ساعة. وعسقلان كانت الساحة كبيرة جدا، لاحقا قسموها. كانت ساحة كبيرة جدا، فبتلاقي الصبح بالرياضة تقريبا 150 واحد تلعب رياضة. وفي طابور بلف، لأنه بتعرف بدك تركض، بالتالي بضلك تلف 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 ربع ساعة بهذا الشكل، بعدين ربع ساعة بالشكل بالعكس، على أساس تحافظ على الركب. طبعا ولا حد فينا حافظ على الركب، كلنا فقدنا ركبنا من الركض الدائري. فكان هو دائما أو في أغلب الأحيان على رأس الطابور أو الثاني بالطابور. يعني مرات بيكون أبو شادي البرغوثي، ومرات هو بيكون على رأس هذا الطابور، ودائما لابس نفس اللباس الرياضة يعني. فكان ملفت للنظر يعني، انه دائما منتظم، دقيق جدا. يعني بيطلع اول واحد بتشوفه على راس الطابور، وبالضبط على الربع ساعه بسوي اللفه، بالضبط على النص ساعه بخلص بوقف الركض. هذا الانتظام والدقه تاعته كانت تلفتني. بعدين كان يسوي الحلقه الرياضيه، يخلصوا النص ساعه، بعدين بتجمعوا هو مجموعه شباب، مرات اربعه مرات خمسه، بصيروا يلعبوا بنقولها تمارين سويدي، النطنطه وتحريك الجسد والى اخره. وبعدين ببلشوا الضغط، البوش ابس وهيك. وانت بتكزدر يعني، كنت بتلف لفه وبعدين بتلعب ضغط، بتلف لفه كمان بتلعب كمان مره ضغط، وهكذا يعني. فكان ملفت للنظر دقته وانتظامه وحضوره الدائم. وانا المره الاولى تعرفت عليه بالفور خلال فورة الرياضه يعني. كان النقاش الاول يعني، التعارف بعت... الاول يعني. باعتقادك هذه الأوصاف أو المهارات اللي أنت بتحكي عنها عنه، اكتسبها داخل السجن أو إجت معه من برا؟ اقول لك شغله، في ملكات يمتلكها الانسان، بقدرش اقول فطريه لان كله مكتسب يعني، بس مكتسبه مسبقا. يعني دقته وجديته يعني هي نابعه من ظروف تنشئه معينه. لا تنسى انه لاجئ وعاش في مخيم بظروف يعني جدا قاسيه. ولاحقا يعني كان له انجازات كثيره يعني، خاصه بتشكيل منظمه مجد. يعني هذا الزلمه مبكرا عنده دقه وانتظام، مبادره عاليه جدا. يمكن هاي كمان شوي بنحكي فيها يعني. أكثر إنسان أنا شفته منتج تقريبا في حياتي كان هذا الشخص. منتج. وضح. مش واضح. وضح. لا لا، وضح. منتج. وبعدين تضلكش آه. تزك الأسئلة لبعدين، احكي براحتك. طيب ماشي. منتج يعني دينامو. يعني ما أنا كنت يعني بنحكي له إحنا دائما إنه أنت بتشتغل على ديسكات. إحنا ما أيام السجن يعني كنا بلشنا بالكاسيتات، وصلنا للديسكات، بعدين صار في فبقول له بتشتغل على ديسكات. بقول كيف يعني بشتغل على ديسكات؟ يعني هو مثلا اليوم كان يشتغل لجنه تنظيميه، بكره اشتغل اللجنه الثقافيه. فبقيم بيشتغل على ديسك، قام ديسك اللجنه التنظيميه، بحط الديسك اللجنه الثقافيه. مباشره يتحول القسم الى نشاط ثقافي مخيف.
بعيد ترتيب المكتبة بشكل سريع، بعيد الأرشفة، بجمع كل الكتب الموجودة بالغرف عشان يعيد الأرشفة، بسوي دورات لغة عربية وإنجليزية وكذا، وهو باللغة العربية متقن للغة العربية، دورات أدب شعر بلاغة نحو صرف إلى آخره، دورات في السيرة حتى كان يسوي دورات سياسية، جلسات ثقافية متنوعة، نقاش كتب، أبدع فكرة الخبر العاجل. تعرف احنا اليوم دارج قضية الخبر العاجل، بس سابقا كان لسه جديد الفضائيات وفكرة الخبر العاجل كانت جديدة، فهو يعني تقمص فكرة الخبر العاجل وصار يبعث وراء. لما يشتغل بالثقافية بيبعث لك ورقة هيك صغيرة خبر عاجل مكتوب فيها مقولة أو معلومة ثقافية ووزعها على كل القسم، باليوم توصل لك أربع خمس أخبار عاجلة. فنشيط جدا لما يسلم المسألة الثقافية، لما يسلم مثلا اللجنة الوطنية اللي هي اللجنة الاعتقالية المسؤولة عن السجن والمسؤولة عن الخطوات الكفاحية النضالية ضد إدارة السجن من أجل تحقيق المجرد، بقيم ديسك الثقافية، حط ديسك اللجنة الوطنية، لحق عليها الإدارة بتصير الإدارة تجي من شان الله يا سنوار، من شان الله إيش بدك، خطوات خطوات، تصعيد تصعيد. يعني مرة بقسم العزل الجماعي في ايشل، يعني بذكر كل الضباط اجوا، مسؤول المنطقة هو الاكس تاعه كان مقارب للاكس تاعي، الاكس اللي هو الزنزانة الصغيرة اللي موجود فيها فقط تنين، وقف على الباب بقول له سنوار ايش بدك؟ طبعا سوينا مجموعة خطوات تصعيدية غريبة هيك أربك الإدارة، فبالتالي حتى لما يعمل بالعمل الوطني بتلاقيه نشيط منتج بشكل كبير. لما اشتغل ايضا في اللجان الامنيه في السجون بالمراحل المبكره برضه يعني دخل في حاله الهوس الامني احنا بنسميها، وصار يحقق مع كثير ناس على اعتبار انهم جواسيس وكذا، فكان ايضا يعني لم يتوقف، يعني هو بدعس بنزين ما بوقفش بريك، يعني فيش بريك. حتى انه بالفترات، شوف هذه ملفتة، اللي ما كانش يشتغل فيها بالعمل التنظيمي بيبدع في قضايا ثانية. يعني مثلا طبعا بيساعد كل اللجان، يعني مثلا مرة سوى، هو بيشتغلش بالعمل التنظيمي، كراس طبخ بالسجن، أتمنى أنه هذا الكراس يكون موجود، يا ريت يكون موجود. سوى دفتر كامل كبير هيك فيه كل طبخات السجن بالطريقة اللي كيف كتب الطبخ بتاعت زمان، اللي هو المكونات كذا كذا، وبعدين خطوات الإعداد وملاحظات تسويش هيك واعمل هيك، يعني منسف السجن، مقلوبة السجن، كنافة السجن إلى آخره، عنوان الطبخة وآلية عملها، عنوان الطبخة وآلية عملها، ونسخها عدة نسخ ووزعها على الزبون. هذا لأنه مش عم بيشتغل هلا بالعمل التنظيمي، وكان يطبخ لكل السجن. حتى أثناء عمله في لجان تنظيمية، يعني بذكر مش عارف أنا يوم خميس أو يوم جمعة كان يطلب الصفون من كل القسم، كل القسم، احنا القسم كان 54 واحد، اللي هم 24 غرفة، في كل غرفة فيها اثنين وغرفة واحدة فقط فيها ستة، فيطلب صحون من كل الغرف. المدنية اللي هم عمال الساحة بلموا هالصحون بعطوه اياها، وهو على مدار الاسبوع بيكون مجمع الخبز الناشف. شباب ما حدش يلف على كل القسم، ما حدش يكب الخبز الناشف البايت، يجمع الخبز البايت، شو كون يسوي؟ يبرشه كله ويسوي لنا كنافه لكل القسم، كل واحد يسوي له صحن. انت بتحكي مجهود يعني بياخذ منه يعني 13 14 ساعه انك تبرش كل الخبز، وبعدين بدك تسوي لكل واحد، تعرف السجن بلاطه اللي بنطبخ عليها، عين بلاطه واحده، بدك تسوي كنافة مقلة ل 54 مقلة بدك تسويه للقسم كامل، كل واحد بده ياخذ صحنه بشكل كامل. ف وكانت متعته هذه، يا خميس يا جمعة، واحنا خلص تعودنا انه يا الخميس يا جمعة في هذه الساعة محددة بده يوصل لنا الصحن الكنافة للجميع، وكان مبدع في هذه الكنافة. يعني هذا شوف قديش منتج هذا الزلمة، أنا بحكي لك حتى في القضايا يعني ثقافية، كتابات والى آخره، أيضا كان منتج. كان منتج أيضا في تلقيح روايات وأعمال أدبية لبعض الأسرى، وكان يطلب إنه ما تحطوا اسمي إذا أنا نقحت، يعني يساهم لأنه عنده لغة عربية قوية، بس ما تحطوش اسمي، ما فيش داعي إنه الشكر وكذا والى آخره، خلص أنا بنقح ف عنده هذا الزلمة منتج منتج.
عشان هيك يمكن لما روح على غزة مباشرة دخل في العمل العسكري وأبدع، يعني بمعنى طور كثير مفاهيم بالعمل العسكري، لأنه منتج هذا زلمة ما بيقدر يقعد، يعني دائما عنده المبادرة وكذا. أنا قاعد بربط اللي أنت بتحكيه مع باحث الدكتور طارق حمود. آه. بحكي بوصفه بأفضل أدق وصف، إنه السنوار من لما طلع من السجن وحياته قائمة على الساعة، مستعجل بده ينجز. فهو ربطها ما بعد السجن. هسا انت كيف قاعد بتقولي غيرت التعريف اصلا. بدي ارجع لطارق اقول له انه أمم. شوف الحديث مش من ساعة ما طلع من السجن زي كأنه كان ملحوق. الرجل وهو بالسجن اصلا كان هيك انت قاعد بتقولي انه بالضبط، دائم بالضبط. الفعاليات، دائم الانتاج. صحيح. يعني هذه السمة اللي معروفة عنه. عشان هيك دير بالك، يعني هذه واحدة من العوامل ثقة حماس فيه. قيادات حماس كانت تستمع له لأنها تثق به، بتعرف إنه بنجز، أو بالإنجليزي هي ديليفرز. خلص بتثق فيه. يعني بتكون حتى إحنا، أنا لما اشتغلت معه في اللجنة الوطنية أو ما يسمى باللجنة الانتقالية، كنت لأول مرة أنا بركن خلص، يعني مركن عليه، هو عارف شو يسوي، خلص قلنا ايش بدك وهات. ولكن احيانا كنا نتناقش وكان يستمع ويغير بعض المواقف. ولكن اجمالا انت تلقائيا تثق بقدرته على اتخاذ القرار، وتثق بقدرته على تنفيذ هذا القرار. يعني بتشعر ان هذا الزلمه يعني يتحمل المسؤوليه بشكل عالي جدا. بعطي فايبس هيك، اشارات لك انه تقلقش، الامور تحت السيطره. وفعلا بكل القضايا اللي يعني اكلنا عليه فيها بالسجن، انا بحكي لك فعلا كان اهل للثقه يعني بشكل كبير جدا. وهذا عزز يعني ثقتنا في هذا الرجل. يعني وما كانش يطلب شيء خاص له. يعني بمعنى في بعض الأسرى بالسجون، وفي حالة يمكن أنا عم بكتب فيها الآن، إنه بيستفيد من بعض الإنجازات لتحقيق مكاسب خاصة. إنه يكبر بالسجن يصير مسؤول، فبالتالي يحقق مجموعة من المكاسب الخاصة. هذا الزلمه لا، يعني كان ينجز، وعمره ما طلب شيء له يعني. وكان زاهد، يعني هذا انه متواضع، يعني لبسه نفسه. يعني انا ممكن التقي فيه بعد سنتين، التقي فيه كمان مره انه توزع انا وياه من سجن لسجن، الاقيه لابس نفس بدله الرياضه اللي لابسها هي، هذه الديادوره اللي اشتراها مره من الكانتينا ولساته لابسها. عنده بدله ديادوره وبدله اديداس، مش عارف لابس دائما بنفس البدله، دائما بنفس البدله. يعني ما بيهتم باللبس مثلا، ما بيهتم بانه ياخذ مكانه عاليه او كذا. انا في شو مشكله صار؟ عندي. لا لا، اجاني تلفون مهم وانا ناسي شغله لها علاقه بالشغل. لازم اعطيه العنوان. اذا تقدر مضطر. تفتحها؟ لا، بخليها، بحط موسيقى. رد، بس ما انا ما عنديش لا خيار. لا، رد عليه، خلينا رد عليه. وين؟ لانه بعدين بخسر تركيزك. لا. عفوا، انا اسف جدا جدا جدا، نسيت شغله لها علاقه بالشغل وبضاعه وصلت ونسيت ارتب اخوي يتبعها. لا حقك بسيطة، علي. بنفع بس نتأكد على التلفون. وهلا عملنا يا فلايت مود، وضع الطيران ما يجيكاش عليه اشي. لا، اجاني على حكيت معه على شو اسمه، على الكمبيوتر. اه اوكي مسجل يعني. اه. عم بسجل عندك على التليفون. هي بسجل هيك، بسجل صح. اه، هي الموجات الصوتية. تمام. طب شادي عم بتكون عندي انطباع انه لانه ما حدا بجاري الرجل مع حضوره، مع حضوره كحدا مبادر، وكمان من مكان ثالث، فعليا واضح انه بنجز، ولانه ما حدا بجاريه ففعليا ومبادر بصفي دائما في المقدمة. في كمان صفات بتخلي منه قيادي بارز. مضبوط، في كثير صفات. دقة المواعيد، دقيق، دقيق جدا. يعني لما نتفق مثلا انه اجتماعنا بده يكون بالفورة الساعة 3:30 مثلا، بالكانتينا مثلا 3:30 بتدخل، يعني انت بتكون بالكانتينا مثلا قبل ب10 دقائق، هو 3:30 بالضبط بدخل غرفة الكانتين. يعني دقيق جدا بالموعد، يحرص تماما انه يكون الموعد دقيق فيه. ما بعرفش برا كيف، ولكن بهذه المسألة كان. اثنين، متواضع، متواضع جدا. عنده قدرة
على استماع الآخرين. أنا يعني بمعنى في اللي بسمعك وفي اللي بصغي. هذا بصغي يعني بسمع كل كلمة أنت بتحكيها في المقترحات اللي أنت بتقدمها، وبناقشك وبفندها واحد لواحد. يعني هذه من الشغلات اللي آه، تشعرك بالراحة إنه هذا الزلمة يحترمك وبسمع لك. يعني أنا كنت صغير نسبيا بالنسبة له ولا تجربته لما اشتغلت معه في اللجنة الوطنية، ولكن ولا مرة تحدثت قطعا، ولا مرة قدمت فكرة ولم يناقشني في الفكرة. يعني بخلاف كثير أسرى سابقين بتعرف بنظروا للجديد إنه باعتبار مم. إنه لسه بده يتعلم وإلى آخره. لا مم. لا، هذا كان يستمع ويقدم اقتراحاته، وممكن أن يتراجع عن موقفه من أجل إنه يوصل لقاسم مشترك معك. طبعا هذا الحال معي باعتبار أن أنتمي إلى فصيل مختلف، ولكن داخل حماس أنا بشعر وكأنه ما في نقاش لقراراته. يعني في هيبة لحضوره لدرجة انه يعني قليل جدا اللي ممكن يناقشوه، او اللي بناقشوه يعني مش امام الجميع. انا احيانا كنت اتجنب لما يعجبني قرار مثلا او موقف، اتجنب انه قدام الشباب اناقشه، لكن على جهة بيني وبينه ممكن اقول له يا ابو ابراهيم كذا كذا كذا، وناخذ ونعطي مع بعض يعني. يعني يمكن جزء من الاحترام، يعني بفرض احترامه عليك، فبالتالي انت بتتوجه للحديث معه بطريقة نوعا ما مختلفة، أو بدك تبني علاقة بطريقة مختلفة. زائد من ضمن الشغلات اللي بتجعله يعني يتمتع ب يعني هذه الشخصية القيادية نظافته، نظافة اليد، يعني طهارة اليد. ابن مخيم فقير، ما بدور على مكاسب شخصية، فيش له حسابات بالمسائل، مصاري وكذا وكانتينا وهيك. يعني أنا بحكي على صعيد السجن، هذه الشغلات مش موجودة عنده. إضافة إلى ذلك عقليته الأمنية المعروفة، وهذا تحدثوا عنه كثيرا يعني. إضافة إلى صلابته السياسية. من ناحية السياسية هذا الشخص صلب جدا. المواقف السياسية ممكن في ناس اليوم يسموها عدمية، لكن أؤمن أنا بهذه الصلابة السياسية اللي هي العدمية السياسية. أنا بعتقد أنه صلب سياسيا لدرجة أنه لا يمكن أن يقدم أي تنازل فيما يتعلق بمسألة فلسطين. يعني طبعا هذا يعني كثير من الشعب الفلسطيني هيك، يعني صلبين سياسيا، بس التعبير عن الصلابة السياسية بتختلف من شخص إلى آخر. لحد هذه اللحظة عشان أكون موضوعي معك، أو أنت كمان تكون موضوعي مع المستمعين والمشاهدين، آه، قديش ظروف السجن كمان عملت منه هذا الشخص مقارنة بقيادات آخرين بناس ثانيين جوا، بس عشان أفهم يعني قديش الملكات هذه بشكل خاص موجودة عنده. شوف، في السجن يعني ممكن أن ينشئ الثوري ويربي الثوري، يربي الأجانس الثورية. أنا بعتقد السجن كان له دور كبير في طبيعة شخصية هذا الرجل. بمعنى هذا الرجل يعني دخل السجن بعقلية دينية متزمتة. نحن بنعرف بداية تشكيل الحركات الإخوانية في المنطقة، وكيف كانت عدائية لكثير قضايا، وكان جزء من هذه المنظومة. لكن لاحقا يعني مع السنوات تغير. يعني أنا السنوار الذي التقيته يختلف تماما عن السنوار اللي سمعت عنه في التسعينات، يعني خاصة بمسألة التعصب الديني. يعني مثلا أنا في أحد اللقاءات اللي صارت معي تحدثت عن بالصدفة، أنا بدي أطلع على الهواء بشكل مباشر في التلفزيون العربي، ولا طلع خبر انتخاب السنوار رئيس المكتب السياسي بالصدفة. يعني بدنا نحكي بقضايا لها علاقة بالشؤون الإسرائيلية، ولا طلعت. قلت لهم أنا أدرك هذا الرجل وبعرف هذا الرجل، وحكيت يعني القضايا الإيجابية المتعلقة بهذا الرجل، وكنت صادق يعني قدر المستطاع. شوف شو صار بعدها. بعد انتشر هذا اللقاء كثير، تلقيت اتصالات من كل أصقاع الأرض، من أسرى، جزء منهم موجودين في الخارج في أوروبا، وجزء منهم الآن في أمريكا، وجزء منهم في دول عربية، وجزء منهم بغزة، وجزء منهم بالضفة. يعني تقريبا 13 14 اتصال او رسائل نصيه على الواتساب، بيعترضوا على انه ليش انت إنه ليش تحكي انه منفتح. انه السنوار لم يكن منفتح، والسنوار كان متزمت دينيا.
فأنا كلهم قلت لهم أنتوا عشتوا معاه بفترة التسعينات، أنا عشت معه بفترة 2000 وطالع. السنوار اللي أنا بعرفه هيك لم يكن متزمتا دينيا، على العكس تماما، أنا كنت أشوفه منفتح جدا. أنا السنوار يعني في كتب ماركسية، يعني في كتاب أنا أذكر لسمير أمين أعطيته إياه وقرأه وناقشني فيه. يعني هو منفتح على قراءة أيضا كتب ماركسية. لكن لا أستطيع أن أقول منفتح باعتبار أنه يقبل ويتبنى الآراء الماركسية. يعني في فرق. مم. يعني مثلا الشخصية الأكثر ديمقراطية في حماس، وهي مدرسة مختلفة كليا عن مدرسة السنوار، وهي المدرسة ممكن تسميها نقيضة أو المكملة للسنوار. بالسجون كان الشيخ صالح العروري. مم. الشيخ صالح العروري أكثر انفتاحا، ثقافة. يعني خسارة كبرى للشعب الفلسطيني أنا أعتبر، لأنه مثقف لدرجة واعية جدا، يعني جدا جدا. وكنت أتبادل كتب أنا وياه، وهذا قارئ بشكل كبير جدا. مدرسته والابروتش تاع المقاربات تاعته في حل الأزمات داخل السجون نقيضة تماما للمقاربات تاعت الصغار، وهذول الرجلين الذين كانوا يمسكون بزمام والخيوط داخل السجون عند حركة حماس. هذا عنده أسلوبه وهذا عنده أسلوبه مختلفين تماما. لدرجة أنه صار في صدام مثلا بيناتهم. يعني مثلا قضية بالتسعينات مع التجربة الحديثة لحماس داخل السجون، دخلت حماس في مرحلة من الهوس الأمني. يعني اكتشفوا كم من جاسوس متعاون مع الاحتلال، فبالتالي فبالتالي هذا صار جاسوس وهذا صار جاسوس وهذا صار، وتم تشكيل لجنة أمنية، وكان الذي يقود اللجنة الأمنية السنوار، وأخطأ أنه حقق مع ناس وتم تعذيب أسرى. يعني لم يثبت فعليا أنهم يعني جواسيس أو متعاونين. وفي منهم تم استخدام أساليب تعذيب قاسية. بس هذه مش تجربة حماس لوحدها بالمناسبة، كل الفصائل مروا بهذه التجربة. فتح والجبهة الشعبية والجبهة الديمقراطية كلهم عذبوا ناس بطريقة خاطئة، وقتلوا بالسجون خلال التعذيب بطريقة خاطئة. وأنا قلت لأبو إبراهيم مرة في نقاشنا على تجربته هاي، قلت له أبو إبراهيم أنت يعني حكيت مع واحد تم استخدام معه أسلوب يعني بشع في التعذيب، قلت له أنا لو تم استخدام معي هذا الأسلوب اللي هو قعدوه على بلاطة في أحد السجون، مش السنوار كان شخص ثاني اللي حقق معه، قلت له أنا لو تم استخدام هذا الأسلوب معي رح أعترف مش على ستي إنها جاسوسة كمان. يعني هذا تعذيب يعني ما. فأخطأوا خلال هذه الفترة، والتنظيمات الفلسطينية خاصة الجبهة قالوا لهم يا حماس ويا سنوار طولوا بالكم تعيدوش الأخطاء اللي احنا ارتكبناها في الثمانينات، انتم بتعيدوا هذه الأخطاء تاعتنا. لكن أرادوا حماس إنه ياخذوا التجربة لوحدهم ويتعلموا ويراقبوا. بعدين عبل ما وصلوا لمرحلة إنه يعني يجب أن تنتهي هذه الظاهرة، صاحب إنهاء هذه الظاهرة كان الشيخ صالح عروري. الشيخ صالح عروري لما أجى أعطى قرار بتبرئة كل من تم التحقيق معه، وهذا كانت خطوة جريئة. يعني تصطدم بحد ما مع السنوار. يعني عم بقول انه انت اللي حققت معهم يا سنوار، طبعا مش بس السنوار مارس التحقيق بكل الجمل يعني. هدول ليسوا عملاء الاحتلال، هدول يعني اعترفوا تحت التعذيب، فبالتالي يتم تبرئتهم جميعا. هلا وبيعرف الشيخ صالح العروري انه في منهم يعني فعلا كانوا متعاونين، بس بده يعطيهم فرصة، بده يعطيهم فرصة انه. فهذه سوت إشكالية. ولكن عندما اتخذ هذا القرار من الشيخ صالح العروري، وهو شيخ مميز، وأنا كمان مرة بقول خسارة كبرى مش للشعب الفلسطيني فقط، حتى لكل حركات التحرر العالمية. بل لا يعرف هذا الشخص يعني. أنا كنت محظوظ إني تعرفت عليه. ف يعني وحط يعني اعطوهم شرط انه نعفي عنكم جميعا ونبرئكم انكم انتم الجواسيس، ولكن بشرط ان لا تعتدوا على اي احد من تم تعذيبكم بالذات تحديد الصغار. فلم يجرؤ اي واحد من موجود بالسجن ان يعتدي على السنوار انه انت حققت معي ظلما. فهمت علي؟ فهذا الابروتشز المختلفه ما بين شخصيه السنوار وشخصيه لاحقا. هذا اشتغل في الخارج وهذا اشتغل في الداخل في غزة. أنا أعتقد أنه صار في تكامل ما بين العقلية الأمنية المتزمتة والصارمة وما بين العقلية الأكثر انفتاحا، بس كلياتهم بنفس الهدف، بمعنى العمليات العسكرية والعملية الكفاحية وكيفية إنجاز العملية الكفاحية.
أنا يمكن أول مرة بحكي عن التناقض ما بين هدول الشخصين، بس هذا تناقض لأني أدرك هدول الشخصين تماما وعشت معهم منيح وكان لنا علاقات كثير جيدة، وسمعت من هذا الشخص وسمعت من هذا الشخص. ولكن رغم العلاقة التي تبدو تنافسية، إلا أنه المحبة ما بين الشخصين جدا يعني راقية. أنا قاعد بتعرف على شخصين فعليا بحوارك. آه. في كمان تفاصيل فوارق بينهم. طبعا طبعا، يعني من ناحية فكرية، رغم أنه السنوار قارئ يعني وكذا، لكن فلسفيا وفكريا لا أستطيع أن أقارنه مع شخصية الشيخ صالح العروري. صالح العروري مطلع على كل يعني كثير من الفلسفات والافكار، من هيجل لا ديكارت لا ارسطو سقراط افلاطون الى اخره. يعني كان مهتم بالقراءه الفلسفيه بشكل واسع اكثر من السنوار. وكان الشيخ صالح العروري عنده قدره على القراءه السريعه، وهذه ملكه يعني يمتلكها الانسان لما انت تقرا كثير، كيف تقرا بشكل سريع بعينك يعني. وكان ينجز الكثير من الكتب. السنوار أنا أعتقد أنه هذه الفجوة ما بين الاثنين نتيجة أنه السنوار اشتغل في العمل التنظيمي أكثر. اللي بيشتغل بالعمل التنظيمي، العمل التنظيمي استنزاف للطاقة، لأنه أنت بدك تنظم الغرف ومين يعيش مع مين، وإذا صارت مشكلة بين فلان وبين علتان كيف أنت تحل هذه المشكلة، وإذا صارت مشكلة بين هذا التنظيم وهذا التنظيم، هذا استنزاف للطاقة. فبالتالي بدل ما انت لما تخلص طوش الفوره والمشاكل تاعت الاصل، واحنا حياه اجتماعيه فيها الكثير من المشاكل، لما ترجع على الزنزانه تاعتك بدك تقرا ما بتلاقي الظرف المناسب والنفسيه انك تقرا، بتكون مرهق، انت بس بدك تقعد هيك وتسترخي. فالعمل التنظيمي استنزف السنوار بشكل او باخر، فبالتالي هذا اللي سوى الفجوه اعتقد الفكريه والفلسفيه ما بين الشخصين الى حد ما. ولكن هذا لا يمنع انه الاثنين شخصيات يعني نظيفه يعني جدا يعني. طيب شادي، لما بنحكي على الملكات التنظيمية أو على الصفات التنظيمية يشار دائما لجهاز المجد. إذا مم. بدي أسبق الحديث عن جهاز المجد بأمثلة أخرى بتوضح لنا كمان الملكات التنظيمية بشكل أوضح، لأنه بشعر أنه في اختزال للملكات التنظيمية تحديدا بجهاز المجد. ولا هو فعليا هذا جهاز المجد هو الجهاز اللي يحسب للسنوار أنه أسسه وهو البصمة التنظيمية الأكبر تبعته؟ يعني أنا ما بقدر كثير أحكي عن جهاز المجد، لأنه أنا لم أعيش ظروف نشأته. يعني أنا ما تبعتش ظروف نشأته، كثير تحدثوا عن الفكرة هاي والآخرين. أنا بس اللي بعرفه عن جهاز المجد يعني ما قرأته وما سمعته، وبعض القضايا الصغيرة اللي كنت أنا بيني وبين أبو إبراهيم نحكي فيها. هو بيعتبر أنه هذه التجربة كانت مهمة جدا على صعيد بناء حركة حماس، أنه لولا هذه التجربة بنجاحاتها وإخفاقاتها ما كان ممكن لحركة حماس أن تصل لما هي عليه الآن. وبالمناسبة السنوار يرفض أنه ينحط فكرة أنه هو الذي أسس المجد. بقول أنا من ضمن اللي شارك في هذا جزء من تواضع يعني. بالمناسبة يعني أنا مرة مثلا قلت له باللجنة الوطنية وأنا بشتغل معه، شكرا لك أنا تعلمت كثير منك بالعمل الوطني. واللي تشكرنيش، انا تعلمت من رفاقكم بالجبهه الشعبيه، هم اللي علموني. وسمع لي بعض الاسماء اللي سابقا بالثمانينات والتسعينات كانوا ممثلين وبيشتغلوا بالاموال، انا قال لي انا تعلمت منهم يعني. وانت هلا بتتعلم مني يعني هي. بالتالي ولا مره تجد هذا الشخص بحاول انه ان يجني الثمار او يكون له كريدت، يعني انه انا اخذ كريدت. ففي حديثي بيني وبينه على موضوع المجد ما حكاليش انه هو اللي اسس المجد، ورفض فكره انه مش بس انا يعني احنا كنا اكثر، وكان عندنا اخفاقاتنا وعندنا اخطائنا وعندنا انجازاتنا يعني. بس هو بيعتبر ان هاي التجربه مهمه ساهمت في ان تكون حماس لما هي عليه الان. في تجارب تانية بتعتقد غير تجربة المجد سواء سمعت عنها أو عشتها اللي بتوضح لنا كمان قدرته على التنظيم؟ طبعا التجربه اللي عشتها بتفاصيلها اللي هي تشكيل الهيئه الموحده لحماس داخل السجون. حماس بكل التنظيمات كانت تعرف أقسام مختلفة وسجون مختلفة وصعوبة التواصل ما بين السجون، فكل سجن فيه هيئة تقود العمل التنظيمي. هيئة لحماس، هيئة للجهاد، هيئة للشعبية، هيئة لفتح. وأحيانا في السجن واحد بتلاقي التنظيم عدة هيئات وفيش تنسيق بيناتهم والى آخره، وهيك كان واقع حماس.
هذه المسألة لم تعجب السنوار، وعمل من أجل توحيد حماس في قيادة واحدة مشتركة تقود كل السجون. وقدم الفكرة بالمناسبة جزء كبير من قيادات حماس للسجون لم يعجبهم، يعني رفضوه وقالوا انه هذه لن نستطيع انجازها، وكيف بدنا نسوي قياده وكيف بدنا نسوي انتخابات بكل السجون. يعني هاي مسألة مستحيلة، كيف بدنا نتواصل؟ يعني في تواصل بس التواصل بطيء، لأنه أنت بتتواصل من خلال الرسائل المشفرة اللي هي الكبسولات وكذا، أو الرسائل العادية. فهو قال أولا عندنا تلفونات وعندنا رسائل، ثانيا عندنا مصاري بنقدر نجيب محامين، وعندنا وسائل أخرى ما بقدر أحكي فيها، بس عندنا وسائل أخرى نستطيع أن نتواصل فيها ما بين السجون. خلينا نسوي هذه التجربة. بعض من قيادات حماس بالسجون يعني دفعوا بهذا الاتجاه، وتواصلوا مع الحركة برا. الحركة برا يعني، وهذه ميزة حماس في الخارج أنها تحتضن أسراها، بخلاف مثلا يعني مثلا فتح لا تحتضن أسراها. يعني بمعنى في حيتان برا، لما الأسير يروح من السجن ما بتلاقي المؤسسة الاجتماعية أو فتح أنها تحتضنه وتحطه في المكان المناسب. يعني إذا بده يكرموه بدهم تحطوه مرافق لفلان وعلتان للأسف. يعني وهذا حال، يعني الشباب أنا بعرف كانوا قيادات بالسجن اليوم بيشتغلوا مرافقين، يعني شخصيات يعني معروفة أنها فاسدة، وهذا محزن. حماس حطتهم في المقدمة، يعني احتضنتهم بشكل كبير. المهم فهو اشتغل على بناء هذا الجسم لحركة حماس، بمعنى أنه بدل ما يكون مجالس شورى موزع هنا وهناك، نسوي مجلس شورى موحد وهيئة تقود حركة حماس بالسجون من خلال محامين، من خلال التواصل خلال فترة وجيزة بدون تعقيدات. مثلا جبهة شعبية سوت نفس التجربة، بس جبهة شعبية أكثر تعقيدا، ووثائق ولوائح داخلية وصياغات، استغرقت إعداد الصياغات تقريبا 8 شهور، وعبل ما صار والى آخره. بعدين انتخبوا قيادة موحدة. حماس بطريقة سريعة جدا، بتفاهم، بقدرة السنوار وتأثير السنوار، يعني أثر بهذه المسألة، وتم انتخاب الهيئة الأولى اللي قادها اعتقد ليس شو اسمه من مخيم بلاطه، بس تذكر اسمه لاحقا. القادها اول واحد تم انتخابه كرئيس الهيئه، لانه رفض السنوار انه يكون رئيس الهيئه في المره الاولى، لكن المره الثانيه اصبح هو رئيس الهيئه. ولما استلم رئيس الهيئه عبد يعني الناصر عيسى بتحكي؟ عبد الناصر عيسى كان هو الأول واحد بقود الهيئة، تم انتخابه. المرة الثانية تم انتخاب السنوار باعتبار أنه يكون مسؤول. ولما انتخب السنوار سوى تغيير جذري، مش بس أنه أصبح لدينا هيئة، أصبح لدينا هيئة تشارك في صنع القرار السياسي والعسكري لحماس. بمعنى أنه مش بس هي إحنا بننظم أمورنا داخل السجن، توجه للخارج، تعال يعني إحنا اللي بندفع الثمن، إحنا اللي بنضحي، وإحنا بدنا نشارك معكم في صنع القرار السياسي. فصار عضو مكتب سياسي، صار رئيس الهيئة في السجون تلقائيا عضو في مم. المكتب السياسي. وهذا مم. بالمناسبة أخذها من الجبهة الشعبية. الجبهة الشعبية لما شكلت الهيئة داخل السجون اللي هي قيادة الفرع سميت، مسؤول الفرع السجون يصبح تلقائيا عضو في المكتب السياسي للجبهة الشعبية. الفكرة هاي يعني طبقها في حماس. مسؤول هيئة حماس داخل السجون يصبح تلقائيا عضو في المكتب السياسي، فبالتالي حماس داخل السجون تشارك في صنع القرار السياسي، وتشارك في الانتخابات كلها، وتشارك في القرارات العسكرية بطريقة أو بأخرى، وتشارك. فبالتالي هذه واحدة من الإنجازات اللي كانت مهمة جدا. وهذه الإنجازات التي أثرت أن تكون حماس في السجون، وهو السنوار تحديدا، يؤثر في صفقة وفاء الأحرار التي تسمى بين مزدوجين صفقة شريط. كشف انت بتعرف مش ملحق عليك انا. مش ملحق عليك، مش ملحق هوامش. عارف كيف يعني اللي هو احنا ماشيين بمصاري سجل هوامش على جنب. طب من مكان تاني انحكى كتير على قضية تعلم اللغة العبرية بشكل يتجاوز مم. مجرد تعلم اللغة، وانحكى كتير كمان على تمكنه من المجتمع الإسرائيلي. فحتى فعليا في البروموهات اللي طلعتها او اصدارات القسام اللي طلعت بالحرب، لما كان بتم مثلا استخدام موسيقى معينه، من كيف انا سامع قصص وروايات فعليا عن تمكنه من المجتمع الاسرائيلي او فعليا اصراره على تعلمه، صرت اشوف انه اوكي هاي الاغنيه اختيار ابو ابراهيم، يعني بهذا المنطق، لانه فاهم انها بتضرب واحد اثنين ثلاثه عندهم.
قديش هذه المعرفة كانت واسعة؟ قديش أخذت وقت؟ قديش ساهمت فعليا قديش كانت يعني انشغل فيها لفترات؟ شوف، فكرة تعلم اللغة العبرية والتعلم بالجامعات العبرية كانت موضع خلاف ونقاش داخل السجون. بمعنى مثلا لما بلشت الجامعات العبرية بالسجون في اتجاه يعني بقول انه احنا اذا نبلش نتعلم عبري وندخل في الجامعات العبرية بصير في غسيل دماغ وكيل الوعي تاعنا، فبالتالي بلا منه. وحتى في شخصيات يعني معروفة بدون اذكر اسماء وانا احترمها جدا، بعلم اللغة العبرية بقول له تعلم لغة عدوك ولكن تدخلش الجامعة، وبحلف الشخص اللي بده يعلمه اللغه العبريه على القران بقول له بعلمك اللغه العبريه بس بشرط تحلف على القران ما تدخلش بالجامعه العبريه. كان في خوف انه فكره الجامعه العبريه ان تحلف المناضلين، وهذا بناء على آه، مديرة مصلحة السجون التي قالت يعني وسمعوها الأسرى إنه إحنا بدنا ندخل التعليم على السجون عشان نحذف آراء الأسرى أو نحاول نطبع وجهات نظرهم، لكن ثبت العكس. شادي، هذا ثبت الأسير اللي بتحكي عنه هو من إمتى انسجن؟ أو من أنو حقبة هذا. يعني؟ لا بحكي لك اسمع بحكي اسمه يعني لانه هذا يعني بالنسبه لي اطهر بني ادم التقيت فيه بحياتي يعني لا لا، اطهر أنا شخصيه. طب احكي لنا عنه، يعني بدي أعرف كمان بس اللي هو ينتمي إلى أنهي حقبة زمنية أو تجربة زمنية في الأسر، لا لأنه قديم واضح كل قديم حدا عنده هذا، التجربة. اكثر من 4 عقود، اللي هو ابو النور اللي هو نائل البرغوثي اللي هو اعظم واطهر شخصيه التقيت فيها بحياتي. هو متدين، ولكن انا كنت اقول له انت شيوعي بالفطره. شيوعي بالفطره بمعنى قديش اشتراكي، قديش قريب من الناس، قديش متواضع، قديش لم ارى شخصيه متواضعه بهذا الشكل. هذا نائل ابو النور كان عنده موقف، انا بدرسك لغه عبريه بس بحلفك على القران ما تدخلش بالجامعه العبريه. عنده موقف انه ممكن الجامعه العبريه ان تحرف وجهه نظرك الايديولوجي والى اخره، لكن ثبتت التجربه العكس. سامعني؟ سامعك هسه، بس حط وضع طيران بكل مكان شادي لا، أرجوك. حطيت وضع الطيران بس لما بعثت الرساله مش واصله للجماعه، فبقول لي وين الرساله؟ هسه واصل الرسالة. هلا وصلت الرساله. حطينا وضع طيران على التلفون. وضع طيران 100%. هلا اللابتوب التلفون في طاير. الزاوية، في زاوية اللابتوب بيطلع لك تلفونات، ممكن تسكر كل الثغرات لو سمحت. كيف طلع لي اسمع، هاي انت بدك تدخلني بالتكنولوجيا، انا خلص خلص لساني خلص بطيء خلص، عليها خليه بتحمله، بلاش بس اقطع لما حدا يرن، الاتصال. لما حدا يرن كنسله. طيب. تفضل كمل، تفضل. كنت احنا بتحكي لي وين على كنا؟ تجربة نائل ب... بس. فاحنا كنا بنحكي على اللغه العبريه، اللغه م- العبريه. م- المهم فالسنوار تعلم اللغه العبريه واتقن اللغه العبريه. واحد من القضايا يعني واحده من القضايا اللي مرتبطه في التعليم العبري ان انت بتصير مهووس داخل السجن في سماع الاخبار العبريه. احنا كنا مهووسين في سماع الاخبار العبريه. نبدا صباحا من قالت ساهل اللي هي إذاعة الجيش وإذاعة اليوم تسمى كان، وصولا لبالليل النشرة المسائية بكل المحطات منتبهها والى آخره. أنت كلما يعني زادت معرفتك في اللغة العبرية وزاد متابعتك لإعلامهم وإصداراتهم تزداد تحصينا لذاتك الايديولوجيه والفكريه والاخلاقيه. بمعنى انت بتشوف مدى كراهيتهم وحقدهم وفاشيتهم لهذا المجتمع، وقديش يعني تعجز عن الوصول الى تسويه سياسيه مع هذول الناس اذا فهمتم انت في عمق. فاللغه العبريه كانت لها دور اساسي في فهمهم. ويعني انا اعتقد مره حكينا فيها انا وابراهيم، زئيف شيف اعتقد اللي هو احد المحللين العسكريين المهمين بقول انه الغالبيه العظمى من أسرارنا العسكرية بإمكانك معرفتها من خلال الإعلام تاعنا. فمتابعة الإعلام بتخليك تعرف كثير من أسرارنا العسكرية، لأنه في تسريبات وفي إيحاءات وفي كذا في كذا. يعني مش كل شيء مغطى بشكل كامل. يعني مرة وقت اغتيال أنا أعتقد أحد الشخصيات البارزة بحماس أعتقد أحمد ياسين، كنا فترتها مع بعض يا رتيسي يا أحمد ياسين. فبأحد اللقاءات بقناة تانية اليوم صارت 12 جابوا بن العازر اللي هو كان سابقا رئيس هيئة الأركان، وزير الدفاع أو وزير الحرب الإسرائيلي في الفترة التي أقر فيها وصادق على اغتيال أبو علي مصر.
واللي كانت نتيجتها اغتيال وزير السياحة الإسرائيلي إزيل. فالمذيعة اللي اسمها يونيت ليفي بتسأله، هذا كل السجن احنا بنسمع وأبو إبراهيم بسمع كل الشباب بسمع اللقاء، فبتقول له أكيد يعني هلا بعد اغتيال هذه الشخصية حماس سوف ترد، وممكن ترد زي جبهة شعبية وتختار وزير، أكيد أخذت احتياطاتك. فبقول لا. فبتقول له بس يعني إنه في حراسة ويعني لإلك، هذا وزير دفاع سابق وارتكب جرائم ومن حزب العمل. قال لا أنا بسوق السيارة لوحدي، وأنا بروح على السوبر ماركت، حكى اسم السوبر ماركت لوحدي، لوحدي وكذا. يعني انت شو، هاي معلومه تافهه ولكن بتدلل قديش الاعلام العبري مم. يكشف الكثير من الحقائق. هذا لا يعني انه في اعلام عبري موجه، احيانا في رسائل خاصه في فتره الحرب، في رسائل من يدرك او متابع ومباحث بالشؤون الاسرائيليه بيقدر يميز ما بين الخبر الموجه وما بين الخبر الدقيق والمعلومه الصحيحه. السنوار امتلك اللغه العبريه واصبح من المتابعين بشكل كبير، لدرجه احنا بنركض بالفورة حتى نص ساعه. ففي جزء بكون يحكوا مع بعض، في جزء ولا شيء، في جزء منها بكون حامل الوكمان. بتعرف الوكمان ايام زمان، وهذا منتشر بالسجون، فبالتالي بنكون حاطين على الراديو. مم. انت بتركض وحاطط على الراديو وبتسمع نشرة الاخبار وانت بتركض، هذا جزء من هذا. فكون السنوار جنبي مثلا بركض وحاطط الراديو وبسمع نشرة الأخبار، هذا بسمع مثلا على قناة سهل إذاعة الجيش، هذا بسمع على ريشة بيت كان اسمها اليوم اسمها كان، وبعدين هذا بسمع خبر واحنا بنركض، سمعتوا هاي في فلان حكى كذا، سمعتوا هاي في فلان حكى كذا. فكلنا كنا نسمع هذه الأخبار بشكل كبير جدا ونتابعها. فبالتالي أنا بعتقد أنه هذه من بعض المسائل اللي خلت السنوار يعني يتخذ قرارات استراتيجية فيما يتعلق بغزة. بمعنى أوضح، السنوار يدرك تماما أنه المخابرات الإسرائيلية تتابع كل خطواته وبيتم تفنيدها. الشباك من جهة، ومراكز الأبحاث من جهة ثانية، وأمان اللي هو الاستخبارات العسكرية تتابع هذا. وكان يعطي إيحاءات واضحة لما ينوي فعله. كان يريد أن تحل المسألة، مسألة حصار غزة وقضية التبادل، بطريقة يعني دون أن تؤدي إلى حرب. لكن فشلت الأجهزة الأمنية والأبحاث، مراكز الأبحاث، في قراءة خطابات السنوار أعتقد كما يجب. بس أنت لساتك بتحكي لي على قضية اللغة العبرية وتمكن ومتابعة مم. الأخبار، واللي هي فعليا بتكشف لك جانب من منطق تفكير المستويات السياسية والعسكرية، مزبوط. بس في شيء آخر يتعلق بالمجتمع الإسرائيلي. هل مم. وصل السنوار لمحل صار متمكن من فهم المجتمع الإسرائيلي، ولا ظلت المتابعة على مستوى متابعة خبرية، متابعة سياسية، متابعة عسكرية؟ أنا بعتقد شوف، كلنا فشلنا، كل الباحثين بالشأن الإسرائيلي فشلنا في قراءة المجتمع الإسرائيلي بدقة. كل الدراسات يعني حتى لو أنت تمتلك المعرفة اللغوية وأنت تتابع مراكز الأبحاث والدراسات وتتابع الإعلام وحتى يعني الروايات، يعني أنت تقرأ المجتمع من خلال البنيان الفوقي بنسميه، الروايات، الأدب، الشعر إلى آخره، كلها كنا نتابعها. أنت اعتقدنا أن نفهم هذا المجتمع بشكل دقيق جدا. وخاصة عمقت رؤيتنا عندما درسنا الهولوكوست، المحرقة دراستها كانت عامل مهم جدا في فهم المجتمع الإسرائيلي. لكن كل الدراسات كل الباحثين أخفقوا، بمعنى كنا نعتقد أن الجبهة الداخلية غير قادرة على مواجهة عسكرية طويلة الأمد. وكل الدراسات والأبحاث التي كتبت على مدار العقود الماضية، 3 إلى 4 عقود، مبنية على أساس الجبهة الداخلية ضعيفة. لكن بهذه الحرب تبين لنا العكس، الجبهة الداخلية صامتة، والجبهة الداخلية الغالبية العظمى بيطالبوا باستمرار حرب الإبادة على قطاع غزة، والغالبية العظمى بيطالبوا باستمرار الحرب على لبنان، وجزء كبير جدا بيطالب بمواجهة عسكرية مفتوحة لتدمير المنشآت النووية في إيران. هذا مفاجئ. يعني حتى الآن المجتمع الإسرائيلي لم يشعر بكلفة الحرب إنها باهظة بالنسبة له. مم. ما كنا نتوقع هيك، ولا أعتقد أن سنوار توقع أن يكون في هناك تماسك للجبهة الداخلية. وطبعا هذا التماسك بالتأكيد سوف يكون مؤقتا. أنا بعتقد العام القادم سوف يكون في هناك متغيرات. يعني لا يستطيع المجتمع الإسرائيلي أن يتماسك إلى هذا الحد، ولكن تماسك كثيرا أكثر من قدرتنا على فهم هذا المجتمع الإسرائيلي. أنا أعتقد السنوار لم يرى ذلك، أنا لم أرى ذلك، ولا حدا من يدعي أنه كان يرى ذلك هو يعني يكذب يعني.
كل الدراسات كانت تقول انه حرب طويله الامد لا تستطيع اسرائيل ان تخوضها. ولم يتوقع ايضا يعني ابو ابراهيم ان يكون في هناك حجم تخاذل عالمي بهذا الشكل. من كان يصدق ان تجري اباده جماعيه بهذا الشكل وتوثق يوميا والعالم يعني صامت؟ عشان هيك انا بقول السنوار يمكن سوى ريست، اعاده ضبط، كيف انت بتسوي بالتلفون اعاده ضبط، سوى اعاده ضبط لهذا الكون. بمعنى كل ما تربينا عليه هذا الكون من مفاهيم حقوق إنسان وحقوق مرأة وحقوق طفل وديمقراطية وكذا وإنسانيات وإلى آخره، أشبعونا بهذا الحديث، يعني غرقونا زهقونا. ودائما كانوا يشعرونا وكأنه انه احنا يعني متخلفين بهذا. ساعة بيقولوا لنا تمكين المرأة والمرأة واشعرونا المجتمع الفلسطيني متخلف تجاه المرأة، بعدين تمكين الطفل واشعرونا احنا متخلفين، بعدين اجونا بالقضية المثلية الحقوق المثليين واشعرونا. تبين كلياته كذبة كبرى. وهذا بفضل ما جرى ب7 من اكتوبر. يعني اعاد ضبط اليوم المجتمعات تنظر الى هذه القيم والمبادئ العالميه بطريقه مختلفه. ما جرى لا يتعلق بالشعب الفلسطيني فقط، ما جرى هو هزه لكل ما يرتبط في القيم العالمية والإنسانية. وهذا بفعل مبادرة السنوار أنا لا أعتقد أنه كان توقع أن تصل إلى هذه المرحلة يعني. ولكن يعني ما قام به أدى أن نصل إلى هذه المرحلة. العالم الذي سوف يكون خلال العقد القادم يختلف تماما عن العالم الذي عرفناه قبل عقد. شادي، بس حدث 7 أكتوبر حدث كبير، هل بنفع فعليا تحكم على فهمكم للمجتمع الإسرائيلي من خلاله؟ يعني بمعنى حتى فهمنا المجتمع الفلسطيني كمان سقط إذا بدي أحكي بهذا الإشي، لأنه في مشهد كبير يعني انفجار كبير لكل، مش إعدادات المجتمع الإسرائيلي ولا إعدادات الكوكب، إعداداتنا حتى إحنا. ففعليا حتى بنتعرف على شخصياتنا ما بعد الإبادة اليوم، يعني على مستوى مجتمعات وغيرها. إذا بدي أرجع ما قبل حدث 7 أكتوبر، على افتراض أو ادعاء أنه حدث كبير، من الصعب أني أحكم إذا نجحتوا أو فشلتوا، أو كنتوا ناجحين أو فاشلين في قراءة المجتمع الإسرائيلي. ارجع معي لورا شوي، على مستوى ثقافي، على مستوى اجتماعي، قديش المتابعات أو مستوى المتابعات اللي كان موجود عندكم وعند أبو إبراهيم كان أو شو كان مستوى فهمكم وتمكنكم من المجتمع الإسرائيلي على مستوى ثقافي وعلى مستوى اجتماعي؟ شوف أنا أعتقد أنه أنت كل ما تتعمق في القراءة العبرية كل ما فهمت المجتمع الإسرائيلي أكثر. لكن هو بس هذا الحدث الصغير المتعلق ولا الصغير الكبير المتعلق في فهمك للجبهة الداخلية. هذا الحدث مهم جدا لأنه الإعلام لعب دور كبير. أنا أعتقد أنه قراءتنا كانت مهمة جدا لفهم المجتمع الإسرائيلي. لذلك لتجد التناقض والفجوة بيننا وبين القيادات الحالية التي تقود كل التنظيمات والتي تقود المشروع الوطني الفلسطيني. نختلف معها كثيرا لأنها غير قارئة ولا تعرف ماذا يجري ولا تدرك حقيقة وطبيعة العدو. الجهة الوحيدة أنا بتقديري التي كانت تفهم المجتمع الإسرائيلي جيدا وتؤثر في قرارات المجتمع الإسرائيلي كانت حزب الله. حزب الله يعني لديه الماكينة الإعلامية ولديه عنده مطبخ سياسي. احنا يعني بمعنى الزلمه بيلعب شطرنج رغم الاخفاقات التي حصلت يعني الاستخباراتيه ذات اهميه. الزلمه كان يلعب شطرنج، احنا في قيادات فلسطينيه بنلعب زهر، بنتنبأ هيك بنزت الزهر شيش بيش، اجت هيك اجت هيك. ما فيش عندنا قراءات، انا بحكي على مستوى القيادات يعني فيما يتعلق في فهمنا للمجتمع الاسرائيلي. انا اعتقد انه سماحه السيد استطاع ان يفهم المجتمع الاسرائيلي جيدا ويبعث رسائل يعني واضحة جدا وتأثر بالمجتمع الإسرائيلي ونابع عن فهم عميق للمجتمع الإسرائيلي. في المقابل يعني القيادات التي تستأثر بالحكم الآن بالضفة الغربية لا تفهم المجتمع الإسرائيلي. إذا أنت بتتابع خطابات السنوار تحديدا منذ عام 2017 إلى اللحظات الأخيرة تجد شخصية فاهمة جدا المجتمع الإسرائيلي وتحاول أن تبعث الرسائل ذات الأهمية البالغة للمجتمع الإسرائيلي. وأنا أعتقد يعني هلا النتائج كانت يعني بشكل مختلف عما نريده. لكن برضه مبكرا جدا أن نحكم على النتائج لأنه المعركة مستمرة والحرب لم تنتهي بعد. ولكن أهمية دراسة اللغة العبرية وفهم المجتمع الإسرائيلي هو واحدة من أمضى الأسلحة التي لدينا، وهذه مسألة مهمة جدا. أنا حاسس بأسئلتك وكأنك يعني مختلف معي، بعرفش أنا حاولت أوضح لا فيها لا، قدر أنا مش المستطاع. مختلف، أنا ما عنديش موقف. أنا بدي أحكي لك إشي. وأنت قاعد بتحكي بقول أن الرجل خروجه من السجن
يعني مجرد خروجه من السجن كان ريست مش للكوكب، يعني من هديك اللحظة مش من 7 أكتوبر، ريست حتى لحماس. يعني لأول مرة وقتها بتذكر كان في نقاشات داخلية جوا مم. حماس غزة وحماس برا وحماس مم. الضفة وحتى من خارج حماس، لسؤال أشياء تتعلق بتحقيقات فساد، أشياء تتعلق على مستوى استخباراتي وأمني، أنتوا ليش بتشتغلوا هيك؟ نقاشات تتعلق طبعا، هاي يعني أشياء مش بالضرورة تكون كلها دقيقة، بس هاي الحديث اللي كان في أروقة المتابعين والناس اللي متابعة سواء من شباب حماس أو من برا، يعني كان في تصارع للأحداث ولأسئلة كان الرجل بحطها وبفرضها اللي بتتجاوز كل شيء. فأنا بالنسبة لي حتى وأنا قاعد بسألك يعني في إشي مش بركب بازل في راسي أكتر مم. كمستمع أكتر من إني محاور كمان. فلا بعتقد إنه أنا مش مختلف معك، أنا بالنسبة لي بس بحاول أشوف أعبي فراغات بالمعرفة فقط يعني، فتحسش إنه صحيح. أنا مختلف معك. لا صحيح، انت ما حكيته بغزه صحيح، يعني مبكرا هو اشتغل، كان له بصمه جدا من ناحيه امنيه، وكشف العديد من الشبكات الجواسيس بعد ما هو استلم، يعني بعد تحديدا بعد 2017، يعني لما استلم هو رئاسه غزه، صار في تحولات وفي اسماء يعني مهمه جدا، وجزء منها كان معنا بالسجن تبين انها يعني عملت جواسيس، في جزء منها تم اعدامه خلال الحروب اسرائيل على غزه، يعني في ناس تعرفش، يعني في ناس مثلا خلال أكثر من عدوان صار على قطاع غزة، خلال هذا العدوان كان يشوفوا شخص أسير محرر مقتول في الشارع، يعني لاحقا يعني احنا بالسجون بنبعث وبنسأل ايش في، بتيجي رسائل من حماس داخلية بتقول انه تبين انه هذا جاسوس وتم اعدامه خلال، يعني كان يستغل فرصة الحرب للتخلص من مجموعة من الجواسيس، جزء منهم كانوا يعني أسرى، في جزء تم التخلص منهم مش بالحروب، يعني في شخصية مثلا بالفترة اللي كنت فيها، واحدة من الفترات كنت فيها أنا وسنوار في سجن السبع بالعزل هذا الجماعي، ممثل السجن من حماس، ممثل السجن، شاب صغير بس يتقن اللغة العبرية، تبين لاحقا أنه جاسوس لما أفرج عنه لقطاع غزة، واستلم نائب المنطقة الشمالية في قطاع غزة، وهو متهم بقتل مسؤول المنطقة الشمالية في قطاع غزة لكي يحل محله، دخل في التنفيذية وبعدين دخل في القسام، أصر بدخول القسام، أنا قرأت تقريره بالسجون وبعثوه للسجون، وظلوا يترقى حتى ما وصل نائب المنطقة الشمالية، بعدين قتل مسؤول المنطقة الشمالية لكي يستلم مكانه، لكن كشف يعني، وهذا كشف بفترة السنوب. مين كان مسؤول المنطقة الشمالية اللي قتل؟ لا أذكر الاسم، بس هذه حادثة قديمة جدا، يعني أنت بتحكي على 2014 أعتقد، مم. 2015 مش متذكر، صعب أتذكر يعني. بس ممكن أبحث طول الأسرة. بمشهد آخر أو بمستوى آخر شادي كمان، نقاش المفاوضات داخل السجن، أو خليني أحكي بالأول، لما بسمع قصص كيف الأسرى بفاوضوا داخل السجن عشان ياخدوا حقوق أو كيف بيديروا معاركهم، في إشي لافت جدا، يعني أكتر من إحنا كيف بنشوفه بالصور النمطية المحدودة جدا اللي بتتصدر بالإعلام، يعني هيك. فبتعرف، لازم أقول لك أنه سجلت قبل يومين حلقة مع ياسر مناع، كان عنده تجربة مختلفة بالشأن الإسرائيلي. فأنا لما كنت بقول له على السجن بكتشف مثلا أنه في تجربة هناك، أنه عادة إحنا بالإعلام بنقول أنه الأسرى يتعلمون لغة عدوهم للتمكن منه. اوكي. مم. بس انت لما تيجي تطلع انه لا، مش هو مش مشغول كيف بده يمشي يومياته بالعبري، لانه هو بيحتاج عبري جوا السجن كثير اصلا. يعني اذا بدوش يتمكن من العبري اموره بتسلك او بسلكها، بس في قرار فعليا بكون عند بعض الناس انه بدهم يتعلموا اللغه العبريه وروح اللغه من مكان تاني. وإشي تاني كمان، فكره انه النديه او دفع الثمن او المواجهه اللي انت قاعد بتخوضها مع السجان ومع الاحتلال، بخليكاش تاخد دور الاستعراض المزايد اللي ممكن حدا خارجي ياخده، سواء على مستوى التحليل، على مستوى مواجهه، او على شو ما كان شكلها يعني. على مستوى المفاوضات، اذا بدي احكي بالعلاقه مع السجان، سواء على مستوى المفاوضات او اداره السجون، كيف توصف لي هون شخصيه السنوار في خلال فتره وجوده داخل السجون؟
يعني قبل مفاوضاته باعتبار انه اشتغل يعني اللجنه الوطنيه وكانت الاداره تفاوض عنه، بس حول موضوع اللغه. مش كل من يتعلم، بس النقطه على اساس الملاحظه انت حكيتها، مش كل مهمة من كان هي يتعلم اللغه العبريه كان يتعلم اللغه العبريه بالسجن من اجل ان يفهم عدوه وينتصر على عدوه. في ناس كان يتعلم اللغه العبريه ويريد ان يتعلم اللغه العربيه نتيجه شعور بالنقص وفكرة الفوقية والتفوق اليهودي الاستعماري، فبالتالي أنا أتقرب من هذا التفوق من خلال تعلم لغته. هذه يتحدث عنها فرانس فانون، بمعنى الضحية التي تحاكي الجلاد وتتقمص شخصية الجلاد وتحاول أن تتقرب من الجلاد. في عندنا الكثير من الحالات اللي بيتعلم اللغة العبرية عشان يشعر إنه أنا يعني مش اوتسايدر، انا يعني ممكن اكون يعني جزء من هذه المنظومه، وهذا الشعور بالنقص تحدث عنها فانون كثيرا في كتابه وجوه سوداء واقنعه بيضاء. فيما يتعلق باداره المفاوضات، سنوار لم يعمل كممثل عن قسم أو سجن، على الأقل بالعشرين عام اللي أنا يعني ما كانش يعمل ممثل، لكن كان يعمل في إما أمير حماس، أمير في قسم أو في السجن، أو في اللجان الوطنية والاعتقالية. فبالتالي يشارك في المفاوضات، يعني أحيانا تتعثر الأمور، فبالتالي الإدارة تلجأ إلى هذا الشخص باعتبار أنه الشخص المؤثر. تماما زي ما إحنا بالفصائل لما إحنا نتعثر مع قيادات حماس مش قادرين نتوصل لاتفاق، نروح ندف من وراهم، نروح على السنوات، نروح على ابراهيم، ابراهيم تعال كذا كذا، دائما ابراهيم يقدم التنازل دائما امام لا الفصائل لا يناقش، لا يحاور. ايش بدكم؟ بدنا عامل زياده مغسله، بدنا عامل مثلا هيك خلافات شو الخلافات داخل السجن يعني مضحكه يعني بلا شكل او آخر. ايش بدك؟ عامل كذا وعامل كذا، طب خذ بدل عامل خذ عاملين، يروح لهم بلا مشوه. فدائما كان يقدم للفصيل الأصغر، يعني يتنازل، يترفع عن الشغلات التافهة ممكن حدا يتشبث فيها ويعتبر انه يعني راح التنظيم اذا انا اعطيتهم. هذا بيتعلق بالمفاوضات معنا يعني. اما بيتعلق بالمفاوضات مع الاداره كان صلب جدا يعني، بس كان لغته تساعده على ايصال الافكار بشكل يعني كويس. يعني مره دخلوا تفتيش بصراخ، فهو صرخ عليهم، مو بصرخ، قال له لما تصيح. ايش حكى؟ لما تصيح بسمعك، لما تحكي شوي شوي بفهمك. بالعبري حكى له اياها، صوت عالي. هو صوته لما يعلي صوته جهوري عالي جدا للسماء. قال له لما تصيح بسمعك، لما تحكي شوي شوي بفهمك. فهدوا الدار، هدوا. في احد مرات التفتيش هذه لازم احكي لك اياها، كان بغرفه 25، الغرفه اللي فيها سته واحنا بالغرف اللي فيها تنين تنين تنين. تم تشكيل وحده في السجون اسمها وحده المتسابة، اللي هي أحقر وحدة ممكن تمر عليك، يعني قد ما هي عنيفة جدا، كلهم عنيفين ولكن هذا مستوى العنف تاعها عالي جدا. وهي أول ما صارت تدخل بالأسلحة، الفلفل والمطاطي على السجون، دخلوا تفتيش وكان تجربة لسه بسووا بايلوت يعني. فدخلوا على غرفة السنوار، أنا الغرفة اللي قبالهم شوي هو على يميني هيك، ودخلوا بالبواريط وصار يقول الكل يركع على الارض، اركع على الارض، انه تنزل وتحط ايدك على راسك. هلا بركعش، قال اركع ولا بطخ. هيك بالضبط حطها، اركع ولا بطخ، على بعد تقريبا متر ونص من السنوار. السنوار تعرف شو سوى؟ امام يعني وحده تجديد شكلت، وسمعنا شو نكلت بالسجون، لسه احنا بوصلنا اخبار لسه اول مره نتعرف عليه. مسك الباروده تاعته، حطها في عينه، لما سمع حداك بقول له بطخ بطخ باجرك، مسك الباروده هيك رفعها حطها على عينه. سنوار حط الباروده هيك، قال له طخ بجري ليش؟ طخ بعيني، طخ بعيني، وبشد بالباروده. وهذاك بتاع المتسادة بشدها الباروده، خايف طخ. ضابط الامن انجن، قال صار يصيح اسحق الطوق اسحق الطوق، لانه عارف مكانة السنوار بالسجون. وايامها مش زي اليوم، ايامها كان لدينا قوه يعني كنا نستطيع ان ننتقم وندفعهم ثمن لو ضربوا السنوار. وصفت طوشة ما بين إدارة السجن ووحدة المتسادة اللي جاي خارج السجن، كيف ما سمحتوا لناش نطخ وكيف ما سمحتهاش كذا. بس فكرة إنه يمسك البارودة ويحطها بعينه ويقول ليش طخ بإجري طخ بعيني، هذه بتدلل على قديش صلابة الرجل يعني. لا يعني مش من النوع اللي بخاف من الموت أو بخاف من الرصاصة وإلى آخره. هلا بالمفاوضات كنت أشوفه كثير، تحديدا هذا اكثر سجن لان هالفتره كنا قريبين جدا مع بعض. الاداره كانت تفاوض وكان يجادل، واحيانا يعني يقدم تنازلات من اجل تحقيق شيء معين. يعني مرات احنا بنقول كبر حجر،
نكبر حجرنا. يعني مثلا بدنا زيادة فورة، احنا اللي بدنا اياه كمان ساعتين فورة، بس احنا مطالب من الإدارة اعطونا 6 ساعات فورة. وحمل الإدارة جميلة انه احنا قبلنا بالساعتين، بس هو عمليا احنا حطينا هدف انه احنا بدنا الساعتين الفورة. فهمت علي؟ فكان عنده قدرة على المفاوضات بشكل كبير جدا. واحدة من قدرات المفاوضات اللي هو لما كان مفاوضات صفقة شليك أو صفقة وفاء الأحرار، العرض الأول اللي كان ممكن أن توافق عليه قيادة حماس لم يعجب أبو إبراهيم، لذلك تم عزله. لأنه صار يتصل ويهدد، يتصل تلفونات، كان يعملها بالسبع ولكن مش بالعزل، بالأقسام العادية. هو كان في القسم فوق، أنا القسم اللي تحته، كان قسم فوق قسم حماس وإحنا قسم تحته. كنا نسمع صراخه على التلفون وبيئات برا أنه لكي لا يتم قبول هذه الصفقة. وأنا أتفاجأ بعدين بتم المنادى علي من الشبابيك: شادي في لك رسالة. قلت ابعتوا لي إياها، بيقولوا لي لا روح أنت أسلمها، إحنا بآخر غرفة، غرفة 15 نسلم الرسائل. ليش أنا أروح أسلمها؟ خايفين حدا يفتحها ويشوف شيء. فأنا رحت أسلم الرسالة. اللي أعطاني إياها بقول لي: من زلمتك. هو قصده أبو إبراهيم. لما قال لي من زلمتك عرفت أنه قصده أبو إبراهيم. فتناولت الرسالة، رحت فيها على الغرفة، فتحت الرسالة، ولا هو العرض اللي سوف من الممكن أن يتم المصادقة عليه لصفقة التبادل. قرأت هذا العرض. وإيش حكى لي اللي أعطاني رسالة؟ قال لي: بقول لك زلمتك اشتغل. يعني حرض، يعني فهمت علي؟ أنا ما فهمتش بالضبط. لما قرأت العرض فهمت إنه حرض، إنه ما بده شو هذه يعني الصفقة حرض؟ بهذا الشكل تصير. إنه انشر عشان حماس تخاف وما توقع على صفقة بهذا الشكل. عم بضغط على حماس من خلالكم. أنا لما قرأت بضغط من خلال الإعلام، إنه بلش يتم الحديث بالإعلام. فأنا لما قرأت التوزيعات والأسماء، ما كانش في أسماء بس الأرقام بالتفاصيل، قديش مؤبد قديش كذا، قلت هذه صفقة لا يمكن أن تكون صفقة وطنية. مباشرة أنا نشرت، مباشرة في محامين وأطلعت، فيش محامي اللي أطلع معه، وتسربت والى آخره والى آخره. وهذا يعني إذا بتتذكروا التسريبات اللي صارت ب 2010، هذه كلها تسريبات يعني اللي وراها كان أبو إبراهيم، كان يريد أن يوقف الصفقة التي كان ممكن أن تجري بالأسماء الكذا، لأنه حاول مع قيادات حماس لم ينجح. أنا أعتقد أنه المسألة كانت لها علاقة بانفتاح أمريكي مع حماس والى آخره. هذه بس يعني حتى الآن لم نتأكد ما السبب الذي كان ممكن أن يدفع قيادات حماس أن توافق على الصفقة. وبعدها تحول السنوار إلى مفاوض أساسي في المفاوضات في صفقة التبادل، لدرجة أن مسؤول ملف المفاوضات الإسرائيلي جاء على السجن وتفاوض مع السنوار بشكل مباشر حول أسماء وتفاصيل. جابوه وأجا وقعد معه وتفاوض معه بشكل مباشر. ما فحوى المفاوضات وماذا توصلوا وماذا كذا لا أعرف، ما عنديش فكرة، لأنه أنا يعني بهذيك الفترة لما التقي فيه. أنا آخر مرة التقيت فيه كانت بال 2010 أعتقد بداياتها. لما طلع على المستشفى كان عنده زيارة بالمستشفى والتقيت فيه بالبوسطة. آه، فأنا يوميتها كنت مستاء من قيادات بالسجون أو عاملة حالها قيادات وهي يعني جواسيس بيشتغلوا مع الإدارة بشكل مباشر، يعني بيدخلوا معلومات. بقول لهم الواحد بشوف، بقول له بشوف هذا السلوك هذا وبندم إنه ناضل. أنا هيك ما فيش يعني ما فيش خلق. أهدلني. عيب عليك، أنت شو بتحكي؟ كيف تحكي هيك؟ قلت زي ما بحكي فشل، قل يعني انا بتفشل. قال لي حتى لو تتفشل ممنوع تحكي هيك، ممنوع تحكي هيك، بصيرش اسمع هذا الكلام منك. فحتى اللحظه الاخيره التقيت فيها يعني كان مميز في مواقفه. يمكن خرجت عن نطاق مفاوضات السؤال اللي انت سالتني اياه، بستذكر هلا وانا معك، بستذكر هذا اخر مره التقيت فيه بالمناسبه. بس اخر مره تحدثت انا وياه كانت قبل الافراج عني ببضعه ايام. معلش تاني هون بدي على اه قضية المفاوضات. في انطباع او في انطباع انه هو كان بيستمد قوته من برا السجن. انت عم بتقول لي انه قوته فعليا بالتفاوض، يعني عم بتغير لي طريقة التفكير او فهمي لهديك المرحلة، انه هو صنعها من جوا السجن، يعني انتزعها حتى فعليا.
انه كان في صفقه شغاله. البعض كان يشير فعليا او يحكي انه كان عنده تاثير لانه الشليط كان محبوس او مخزن عند محمد السنوار او عند فلان الفلاني بهذه الاسماء، يعني او ضمن مساحات سيطرته، وانه ما راح يسلموه الا اذا كان السنوار في داخل المعادله. انت اللي قاعد بتقول لي مسار مختلف، في تفاصيل تانية لازم لا لا، اعرفها مش هون عشان مختلف افهم هذه نهائيا. المرحله. مش بالعكس، مختلف. هذه علاقة مش مختلف تماما، هذه علاقة جدلية. بمعنى يعني حماس يجب أن ننظر إلى حماس باعتبار أنها تنظيم حي وحيوي، وحماس فيها الكثير من التناقضات، والتناقضات إيجابية بالمناسبة، والاختلاف في وجهات النظر هذه مسألة إيجابية. ففي خلافات، في تناقضات في الآراء فيما يتعلق بالصفقة. ف يعني طبيعي، هذه مسألة طبيعية جدا. ولكن تدخل السنوار، خاصة أنه محمد له علاقة كمان بقضية الأسد، أنا أعتقد أعطت السنوار أيضا أفضلية في مسألة المفاوضات. بمعنى لما بدأت الأمور، يعني صار في معارضة على الصفقة اللي كان ممكن يتم التوافق عليها. أيامها كانت صفقة كان رئيس الحكومة أولمرت، ووزير الدفاع كان باراك. وباراك حكى يوميتها هايسكالا ومرتيعاوتا، لأن الصفقة لن تردعنا. انه وافقوا على الصفقه بهذا الشكل، وقدم العرض لحماس، وحماس كان ممكن ان تقبله. هذا صار في خلافات داخل حماس. لكن هذا لا يعني انه عنصر قوه كان بايد احد عناصر القوه، كان بايد السنوار. يعني تدخل السنوار هو غير من طبيعه هذه الصفقه، رغم انه بالمناسبه بحكي لك، الصفقه التي جرت انا بالنسبه لي عندما انظر اليها بشكل عام لم تكن يعني كما كنت اريد ان تكون. كان ممكن أن تكون في هناك صفقة أفضل يعني. لكن هو الرجل حاول وعمل قدر المستطاع. وفي هناك كثير مثلا من قيادات حماس في السجون ضلهم موجودين، لم يتم الإفراج عنهم بالصفقة. وبوضوح بقول لك أنه السنوار تخلى عنه. وفي جهات بقول لك لا، لم يتخلى عنه، هذا اللي قدر عليه، هذا اللي قدر عليه. بس في جهات بقول طب اشمعنى انا ما روحتش، اشمعنى فلان روح انا وانا ما روحتش. فبالتالي الصفقة، يعني أنت بتتحدث عن جندي واحد، قديش السنوار بده يروح بدل، قديش مين ولا مين ولا مين ولا مين. مش راح يتم تبييض السجون بهذه المسألة. ولكن أنا مرة أخرى بقول في هناك قوة بحماس بالخارج كانت رايحة بهالاتجاه، وفي هناك قوة بحماس بالخارج رايحة في اتجاه اللي يتوافق مع اتجاه السنوار. السنوار كان يلعب دور في التأثير على هذه القوى الأخرى في خارج حماس. لهذا السبب هذا دفع، أنا بتقديري هذا يعني تحليلي، دفع مسؤول ملف المفاوضات عند إسرائيل بالتوجه إلى السنوار من أجل مفاوضته حول الصفقة، والتوصل معه إلى مجموعة من التفاهمات. وبتحكي لي انت انه هو تحول الشخص المفاوض الرئيسي، يعني هو القرار لا لا عنده لا في لا قضية لا لا الصفقة. لا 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 لا. تم المفاوضات معه، لكن لم يتحول إلى الرجل الرئيسي. الرجل الرئيسي كان معروف، شحال، مش جعبري عفوا. مم. هذا الشخص الرئيسي اللي كان مسؤول عن المفاوضات، وهو يربطه علاقة قوية جدا يعني بالسنوار. بنفع تشرح لي أكتر كمان، عن تفهمني أكتر بالمسار من أول الحوار لهسه، أو بالمسار داخل السجون؟ دائما كان الحديث عن تجربته جوا السجن. صفقة وفاء الأحرار أو صفقة شليط بتوضح لنا أنه الرجل كان يستمد قوة أيضا من الخارج، يعني على مستوى تنظيمي داخل حركة حماس، وعلى مستوى فصائلي كيف أنت بتقول أنه ممكن يستعين فعليا بعلاقاته الوطنية للضغط، وفعليا هو داخل السجون كقيادي. بس هذه اللحظة اللي هي لحظة خروجه من السجن، هلا انا عم بشوف انه الرجل اصلا كان في عنده سيت اب جاهز برا، يعني بمعنى كان يستمد قوة برا وكان مؤسس له، ولا هي فقط العلاقة مع محمد السنوار؟ لا، شوف، شعبية السنوار في غزة معروفة جدا. السنوار بالسجون اسم لامع، يعني أكثر اسمين لامعين في السجون كان الشيخ صالح داروري والسنوار. يعني الاثنين أسماء لامعة ومعروفة وإلها مكانتها. وبالتالي يعني نحكي عن يعني مكانة تنظيمية الأسيرة مش اجتماعي، شادي صح؟ مكانة اجتماعية وتنظيمية، انا ومكانة بحكي على أمام الجانب الفصائل. التنظيمي بس، على لانه جانب يعني التنظيمي معروف، لانه في اسرى من غزه بدخلوا وبروحوا بشوفوا مكانه السنوار، فبيحكوا عن مم. السنوار. زائد بقول لك الحلقه الفاصله كانت عندما ترأس هيئه حماس بالسجون، وأصبح عضو مكتب سياسي في حماس تلقائيا. فبالتالي أصبح يشارك في صنع القرار السياسي والعسكري والاقتصادي وإيش بدك فيما يتعلق في حماس بغزة.
صار له دور، وبالخارج صار له دور ويناقش. تنساش كان عندنا وسائل اتصال، يعني هواتف مقالة، وكان عندنا وسائل كثيرة للاتصال مع الخارج عدا عن الهاتف. عدة وسائل آمنة ممكن أن نوصل فيها رسائلنا ونستقبل رسائل بطريقة أو بأخرى دون أن تقع بإيد أجهزة المخابرات الإسرائيلية. فبالتالي كان له دور وتأثير كبير جدا. يعني هو عمل في المؤسسة التنظيمية قبل أن يخرج، وكان جزء من هذه المؤسسة التنظيمية قبل أن يخرج، والمؤسسة السياسية والمؤسسة العسكرية قبل أن يخرج. بالتالي أن ينخرط سريعا، يعني مش التعبير الدقيق، هو أصلا كان منخرط، ولما روح كان عضو هيئة، وبسرعة دخل في التفاصيل يعني. بس صفى انه يشوف القضايا العسكريه ويشوف هالانفاق ويشوف كذا، ويسمع من فلان ويسمع من التان، وبعدين يقدم ابداعاته باعتبار انه رجل منتج ومبادراته، لانه صاحب افكار. انا هذا الزلمه عنده افكار ما بعرفش من فين بجيبها، يعني عنده افكار، عنده افكار. يعني انا لما اشتغلت معه بالعمل الوطني قلت لك كان يجيب افكار تقلب كل اداره مصلحه السجون، تيجي ما شاء الله يصير ايش بدنا. افكار خارج الصندوق. احنا امام رجل يفكر خارج الصندوق. بجانب تفكيره خارج الصندوق، الرجل طلع فعليا بده ينفتح على الفصائل كلياتها. هلأ بالمسار صار واضح لي فعليا انه حتى مساره باتجاه دحلان هو ما كانش يعني ما تعاطاش معه بالحد اللي كانت موجودة ما قبل خروج فعليا السنوار من السجن. إذا بدك توضح لي أكتر عشان أفهم فعليا هذه هاي التحركات اللي هاي عندي موجودة. توضيح. بدي عندي توضح لي توضيح أكتر واضح. علاقته. اسمح لي بس هون، عندما بس اسمح لي بس آه. ثانية. علاقته مع دحلان أو محاولة الانفتاح على دحلان رغم انها عكس إرادة حماس الداخلية، وهذا كان مفاجئ أصلا للفلسطينيين عموما ولحماس. هذا واحد. اثنين، الانفتاح مع أبو مازن بمرحلة ما. بعدين في مسيرات العودة الرجل لما كان يمشي بالشارع ويحكي بالوحدة الوطنية ويهتف لأبو عمار ويهتف لياسر عرفات ويهتف لكذا، في نقاش صار انه حتى ما بين الباحثين انه عم باخذ فعليا السنوار دور اكثر من الوحده الوطنيه، وهذا دور شعاراتي. وراح فعليا الاخرين، يعني في باحث دكتور هاني عواد كتب فعليا عن العرفاتيه اكثر، يعني ذكر العرفاتيه اكثر في مقال مكتوب موجود في موقع اضاءات، وذكر فعليا السنوار كيف عم بيكون كعرفات الجديد، او بمشي بمسار ياسر عرفات، هذه الشخصية الشعبوية اللي موجودة اللي منفتحة وكذا. فيك تكشف لي أكتر؟ هلا أنت شايفه من جوا، وبعتقد لما كنت يعني شايفه برا قادر تفهم هو شو قاعد بيساوي، يعني على مستوى شوف، معلومات وعلى مستوى تحرير. ساعدني أفهم هاي الجزئية. لا إطلاقا لا يمكن تشبيه أبو إبراهيم بأبو عمار. شخصية براغماتية حتى النخاع. أبو عمار براغماتي حتى النخاع ومعروف، وشخصية يعني أيديولوجية حتى النخاع. هذه المقاربة والمقارنة ما بين الشخصيتين يعني أنا أعتقد لا تصلح بتاتا. السنوار يعني أقول لك واحدة من القضايا اللي صارت معنا في السجون عندما تم انتخابه مسؤول لحماس في قطاع غزة. أيامها أنا كنت أشتغل تنظيم يعني ما أفراد التنظيم بغزة طلبوا منا بالسجون أعطونا تقييم عن الشخصية هاي بنعرفهاش، أعطونا تقييم. فأنا أذكر طلب أيضا من أحمد سعدات أبو غسان أن يقدم تقييم، قدم تقييم، وطلب مني أن أقدم تقييم باعتبار أني يعني قريب منه وعشت معه سنوات والى آخره، والكل ما يعرف إنه أتمتع بعلاقة جيدة جدا معه. فقدمت التقييم. هذا لاحقا التقييم كان مبني على أساس هيك، إنه أنتم الآن أمام مرحلة جديدة. عهد الخلافات بينكم وبين حماس بعد الحسم العسكري في قطاع غزة انتهى، وانا متاكد انه راح تكونوا انتم جدا مبسوطين. هذا زلمه يؤمن في تبادل سلطه والحوار والى اخره وكذا وكذا، وراح تكونوا مبسوطين معه جدا يعني. وفي تفاصيل معينه لها علاقه ببعض القضايا. المهم بعد اشهر قليله بتحدث انا بالهاتف مع احد الشخصيات بغزه، بقول لي كل ما قلته كان دقيقا. احنا اليوم لاول مره نشعر انه في تعاون وتنسيق بيننا وبين حماس عالي المستوى. كان يستشير الفصائل حتى الصغيره باتفه القضايا ويستمع لهم. يعني سوى نقله نوعيه في العلاقات مع الفصائل في قطاع غزه. هلا الان من ضمن الانتقالات او الانتقال اللي سواه ايضا فتح علاقات مع دحلان، ولكن
يعني بمعنى إيجاد تسوية ما مع دحلان، ولكن بعد إيش؟ سنوار بعد ما استلم دفع باتجاه، أنا أذكر الرسالة التي أرسلت إلى السجون حماس، رسالة داخلية، إنه إحنا لا نريد أن نحكم قطاع غزة. إحنا فيش عندنا مشكلة بإجراء انتخابات وأن تدير حكومة قطاع غزة. هذه عبء علينا، جزء من رسائل التحريرية، إنه إحنا عبء علينا اقتصادي واجتماعي أمام الحصار وكذا، وإحنا بدنا نفك الحصار، لكن إحنا مصرين على العمل الكفاحي بقطاع غزة. وبدأ السنوار في مشواره من أجل المصالحة الوطنية الفلسطينية، ولكن اصطدم هذا المشوار مع موقف من أبو مازن يقول الجملة المشهورة: فوق الأرض وتحت الأرض. فصار أبو مازن إنه بدكم مصالحة، مش بس فوق الأرض بمعنى الحكومة والمجالس وكذا والبلديات وكذا، إحنا بدنا رأس العمل المسلح، ما بدنا أنفاق، ما بدنا مقاومة. هذه مسألة يعني أخفقت كل الجهود أمام المصالحة التي حاول أن يتبناها السنوار. لاحقا تم اللجوء إلى مسيرات العودة. بس بالمناسبة أحكي لك عن مسيرات العودة. مسيرات العودة لم تكن لا فكرة حمساوية ولا مبادرة حمساوية. امم آه، أنا أعرف الشخص الذي قدم الفكرة، وكانت الفكرة على كل حدود فلسطين بالضفة الغربية ولبنان وسوريا والأردن والآخر. وقدمت الفكرة إلى السجون قبل أن تعرض على الفصائل، وقدمنا ملاحظات وحكينا فكرة استخدام، حتى أنا أذكر من ضمن المقترحات استخدموا إنه هذا نضال سلمي رائع جيد، ممكن يعيد اعتبار القضية الفلسطينية، خاصة بهذيك الفترات في هناك تناسي للقضية الفلسطينية، القضية الفلسطينية وكأنها غير موجودة. قدمنا فكرة أن يتم استخدام تعبير جيتو غزة، وأنه أمام المظاهرات حطوا شعار العمل يحرركم، تماما نفس الشعار الذي كان على معسكر أوشفيتس النازي، كان مكتوب بالحديد العمل يحرركم، انه حطوا نفس الشغله باعتبار انكم انتم في معسكر اعتقال كبير. قدمنا مقترحات والى اخره. بعدين هذه المقترحات او صيغه فكره مسارات العوده قدمت من تنظيم يساري الى حماس وسنوار اعجب بالفكره كثيرا، لانه يريد ان يعني بده يخلص شعبه من قضيه الحصار اللي اصبح متعب، متعب حتى على مستوى يعني شعبيه حماس في الشارع الغزاوي. وبعدها قدمت للفصائل وتم تبنيها بإجماع الفصائل بالمناسبة، وصارت مسيرات العودة. يعني هو حاول بعد ما فشل في قضية المصالحة لجأ إلى مسيرات العودة من أجل إنهاء الحصار. كل نيته كانت إنهاء الحصار على على سكان قطاع غزة. ثم عندما فشل بدأ عمليات التهديد والآخرين، وصارت أحد المواجهات وقضية صفقة التبادل. إذا أنت بتلاحظ في بيان الضيف الأول، هذا أهم بيان بحدد لماذا قامت 7 أكتوبر. أولا الحصار على قطاع غزة في بيان الضيف. ثانيا اعتداء المستوطنين على الحرم القدسي. ثالثا اعتداء المستوطنين المتكرر بالضفة الغربية. ورابعا الأسرى. يعني هاي الأربع قضايا المحورية التي قدمت كسبب للسابع من أكتوبر، طبعا تحت مظلة الاستعمار والاحتلال والى آخره يعني. فبالتالي هدفه الأساسي كان التخلص من قضية الحصار الظالم الذي فرض على قطاع غزة، والذي يدفع بقطاع واسع من شعبنا نحو الاستياء من الحالة أو الهرب. كنا نسمع عن حالات كيف بهربوا إلى أوروبا وقديش كان يغرقوا بالهرب إلى أوروبا. هذه كانت تقلق يعني هذا الرجل يعني. سادي، عمل الأسرى المحررين خاصة مع صفقة شاليت كان في نقاش كتير على مستوى مجتمعي انفتح، يعني داخل التنظيمات وخارجها، إنه الأسرى بس طلعوا يعني، أو يمكن ذات النقاش كان دائما مفتوح، بس لما بيطلع أسير محدد واحد ما بتشوفه، بيشتغل بروح ما بتحولش لنقاش. بس لما طلعت أعداد كبيرة ودخلت داخل الهيئات التنظيمية أو شفناها فاعلة داخل الهيئات التنظيمية بتغير المسارات، انفتح نقاش. إشي بيشبه عملية التحرير اللي حكيناه بالأول، إنه هي لازم تكون عملية تحرير الأسرى خلال المعركة أو ما بعدها. في أدبيات ما أو في ادعاءات ما بتقول إنه الأسرى محررين بس يطلعوا لازم يعني هم أدوا مهمة ما وطلعوا لازم يقعدوا على جنب. وفي ادعاء آخر فعليا بقول لا، إنه هدول الجماعة كمان اكتسبوا مهارات وكمان اكتسبوا شيء ما، ولازم نعطيهم كلهم الحق انهم يدخلوا. والبعض الثالث، الادعاء الثالث، انه البعض مش الكل بيقدر يعمل دور ما، بس مش المفروض يكون الاشي عام مفتوح ولا مغلق بالكامل. وهذا بالمناسبة يعني ذات الحوار انخاض بشكل حاد داخل كل التنظيمات.
داخل كل الهيئات. فبنفع تساعدني نقرأ سوا أو نفهمه مع بعض قبل ما نستسلم بعده طبعا، من أو يعني أنا إذا أتأمل أن تكون قراءتي في هذا الموضوع دقيقة. أولا، ليس لأحد أن يفرض أن يكون وصي على خيارات الأسير المحرر، وليس لأحد أن يدعي أنه الأسير المحرر بحاجة إلى تأهيل. ليش مثلا الأسير المحرر هو الذي عليه أن يؤهل المجتمع؟ يعني إحنا في عندنا تأهيل الأسرى، نستخدم هذا التعبير، وكأنه الأسير موجود عنده إشكاليات متعددة، يعني نفسية واضطرابات نفسية وكذا، وهو بحاجة إلى التأهيل. هذا المصطلح يعني أنا جدا بستفزني، وفكرة أنه في هناك وصي علي لما أنا يجب أن أتخذ خياراتي. بدي اشارك في العمل، بدي استمر في العمل النضالي، هذا خياري. بدي اقعد انا على الكنبايه وما بدي اشارك في العمل النضالي، ايضا هذا خياري. اما يجي حدا يقرر علي انا وين المكان اللي يجب ان اتموضع به، هذا مرفوض. هذا من جهه. وسؤال التاهيل بالمناسبه، يعني سؤال له علاقه كمان ما هي الحاضنه الشعبيه، او كيف الحاضنه الشعبيه ممكن ان تستقبل اسير وتتعامل معه. اكيد الاسير بحاجه لما يروح، بحاجه لمساعده اقتصاديه، مساعده ماديه، مساعدات ممكن انه توجهه كيف يدخل دورات، كيف يعمل، كيف كذا كذا. لكن الانسان المحرر ليس انسان خامل وغير منتج وانتهى دوره وكانه بطاريته نفذت. لا، يستطيع الانسان المحرر ان يكون، يعني اليوم من يقود حماس؟ الغالبيه العظمى اصلا محررين. لكن حماس استطاعت أن تحتوي هذول الشخصيات، بخلاف التنظيمات الثانية التي لم تستطع أو لا تريد أن تحتوي هذول الشخصيات. بالمناسبة أنا بحكي لك حادثة صارت، يعني حكى لي إياها الشهيد ميسر أبو حمدية. سمعت ميسر أبو حمدية؟ طبعا هو طبعا. عقيد، شخصية كتير عقيد، كان في الأمن الوقائي، غريب أنه بالأمن الوقائي، واعتقل وحكم بالمؤبد في السجن. هو شخصية نظيفة جدا يعني، وهذا. فحكى لي أنه كان هو مسؤول شيء في الأمن الوقائي له علاقة بالأسرى المحررين اللي بدهم يتدربوا مثلا في مصر. هلا مصر طلبت منهم قوائم قبل ما يجوا يتدربوا بمصر. الأجهزة الأمنية طلبت منهم المخابرات المصرية قدموا لنا أسماء اللي بدهم يجي يتدربوا. فقدموا الأسماء، استدعوا لما يصرف حمدين المخابرات المصرية، هذا على لسانه، أنا أنقل ما قال على لسانه. قالوا له شو هالقائمة هاي؟ قالوا ايش؟ قال له يا زلمة هدول أغلبيتهم أسرى. قال له صحيح أسرى، وإحنا بدنا إياهم يدخلوا الأجهزة. قال له بزبطش. ليش بزبطش؟ بقول له هذا كل الأسير الفلسطيني لأنه تحت المراقبة اليومية في السجون، في هناك بروفايل كامل عنه، شو بحب، شو بحب، شو بكره، شو بكرهش، في كذا. يعني في متابعة، آلية الضبط والرقابة الإسرائيلية عالية المستوى لدرجة أنها تستطيع بشكل أو بآخر أن تفهم حتى نفسية هذا الرجل، لأنه تحت المتابعة والمراقبة اليومية. فكان نصيحة المخابرات المصرية أنه ما تحطوا هدول الناس في الأجهزة الأمنية. طبعا رفض، لأنه كان في قرار سياسي لاحتواء هذه الشخصيات بالمناسبة مع قدوم السلطة في المراحل الأولى، لاحتواء الشخصيات اللي كانت تشكل مفاصل نضالية وكفاحية مهمة في الانتفاضة الأولى، وتم احتوائهم، وجزء منهم مارس التعذيب ضد أبناء شعبه في الاعتقالات السياسية، بس هذا موضوع آخر. لكن أصر ميسر أقول له إنه إحنا يجب أن نكون هدول. فاقترح عليه مخابرات الإسلامية، طب ماشي، على الأقل تحطهمش بالأجهزة الأمنية الحساسة، يعني بالأمن الوطني بكذا، مش القضايا الحساسة والاستخباراتية والكذا. فهذه لها علاقة أيضا بالسؤال اللي أنت بتحكيه حول الأسرى واندماجهم في المجتمع برا، واندماجهم في العمل التنظيمي. لما يكون عندك تنظيم لديه مؤسسات ويستطيع أن يحتضن هدول الأسرى، بيسهل عليهم حياتهم. لكن التنظيمات أغلبها عندها مؤسساتها أو الأطر الجماهيرية والديمقراطية المحتكرة أساسا من فئات اجتماعية معينة. فبالتالي لا مكان لتوظيف هدول الأسرى، زائد العدد الهائل للأسرى الفلسطينيين. أنت أعداد كبيرة جدا تدخل، يعني من 67 لليوم لوحده، عدا عن ال 48 دخل السجون حوالي مليون فلسطيني. طب هذه التنظيمات الصغيرة هل تستطيع احتواء هدول الشخصيات؟ ولكن حماس استطاعت. والقيادات اللي كنا نعرفها بالسجون لحماس أصبحت أيضا في الانتخابات في الخارج قيادات لدى حماس في الخارج. وهذا بالمناسبة دليل على المزاج الشعبي. بمعنى الأسير بيمثل حالة مقاومة، وعندما يعني يخضع للانتخابات ويفوز بالانتخابات، هذا استفتاء شعبي على خيار المقاومة.
عندما تقوم قاعدة حماس بانتخاب أسير محرر ليكون قيادي في حماس، هو استفتاء على خيار المقاومة لهذا الأسير، بيمثل حالة مقاومة. فبالتالي بيصير الانتخابات بهذا الشكل. عشان هيك الغالبية العظمى من الأسرى اللي يعني رشحوا نفسهم بالانتخابات في أغلب التنظيمات، يعني بياخذوا نسب تصويت عالية، لأنه هم بيعبروا عن مضمون الرؤية الكفاحية البسيطة لدى القاعدة الشعبية في التنظيمات. طب شادي، ممكن ليش كل أعطيتك ما إجابة؟ أعطيتني إجابة، بس ليه كل ما دخلوا أسرى محررين على هيئات تنظيمية بيعملوا زلزال؟ وهون مش عم بحكي على حماس بس، يعني عم بحكي كمان على الشعبية، بحكي كمان على، يعني فتح في عندها أسلوب إدارة غير يعني مختلف بعتقد. بس إذا اللي بيعرف عن حماس بس بيعتقد إنه هي حالة خاصة عند حماس، بس ذات النقاشات كمان انخاضت مثلا في الشعبية. فأنت لما بتشوف فعليا في أسير محرر دخل، ما بتنفتح دائما نقاشات قد إيه أهليته، قد إيه هو جاهز، لازم يروح تأهيل، هذول جايين كذا، هذا مغيب زمان له مش شغال، مش عارف، كل هذه النقاشات فعليا. أه... احكي لي أنا احكي لي بدي أحكي الأسير لك، بس المحرر أنت انساك انساك من ناحية من طب ناحية أنت سألت المجتمع. سؤال بده إجابة بحثية. أنا أعتقد أنه الإجابة على هذه المسألة يعني هذا بده بحث، وتدرس أنت كل العوامل النفسية والاجتماعية والكذا، صعب طبعا الإجابة طبعا عليه، طبعا ولكن طبعا. يعني وهذا بحاجة بالمناسبة إلى الدراسة. يعني أنا ممكن من تجارب بعض الأشخاص وأنا بالسجن كنت أتواصل معهم عندما تحرروا ودخلوا في هيئات تنظيمية خلال السجن، كنا نتواصل بيحكوا لنا وكذا. جزء كبير لم يعجبهم آلية أو الحالة التنظيمية الموجودة. ويعني بمعنى هم جايين من حالة تنظيمية داخل السجون فيها نوع من النشاط والإنتاج الشبه يومي والضبط وإلى آخره، وقيم وأخلاق وكذا ومبادئ، وطبعا مع إخفاقات يعني، بس كان فيه. ومرة واحدة أنت تنتقل لعمل تنظيمي كنت أنت راسم عليه الهالة المعينة، بعدين تكتشف أنه هذا حالة تنظيمية مهترئة. القيادات التنظيمية مكلسة عليها كلست، ولا تريد أن تنتج ولا تريد أن تعمل، فهذا يدخلك في صدام. وبصير الصدام ما بين الجيل القديم وبين الجيل الجديد، فبالتالي الجيل القديم بدوش هذا الجيل الجديد، بده يغير الجيل الجديد، ما بيقبل. هذا الصدام دائما موجود. احنا تصادمنا لما جينا على السجون كجيل جديد مع الجيل القديم. الجيل القديم رفضنا، بدنا نغير، مش عاجبنا الوضع. احنا اجينا كانت حالة الحركة الأسيرة في السجون منهارة، منهار بعد أوسلو، الكل ينتظر الإفراجات، كل ينتظر خلص، بدي اروح والسلام عليكم. اجينا بدنا نقلب الحاله ونعيد بناء الحاله التنظيميه والجلسات الاجباريه والقراءه الذاتيه الاجباريه والضبط وساعات النوم وساعات الصحو المبكر والى اخره. هذا سوى صدام بينه وبين الجيل القديم، ولكن بالنهايه استطعنا ان نخرج ما نريد، لأن كنا أعداد كبيرة جدا. وجزء منا يعني زي أنا، مش كانت أول تجربة اعتقادية، كانت هاي عدة تجارب اعتقادية، فاستطعت أنه يعني أثر بشكل أو بآخر. هلا في الخارج أيضا عندك نفس الإشكالية، بيطلع ناس بيحاولوا يغيروا، وفي ناس متكلسين لا يريدون أي تغيير. ودليل التكلس الآن، يعني شوف، في عملية إبادة جماعية تجري في قطاع غزة، والتحجير وتطهير عرقي بالضفة الغربية حتى، وكارثة على مستوى كل الكينونة الوطنية الفلسطينية. أنت بتتذكر إمتى آخر دعوة لأي تنظيم لمظاهرة في ميدان رام الله؟ بميدان رام الله، مش مظاهرة مواجهات. إمتى كانت آخر دعوة؟ تتذكر؟ ولا رح تسمع بجوز ولا رح تتذكر 2012، ولا. بجوز 2012 ايش زي لأنه هيك. لا يوجد، لا يوجد. مم. التنظيمات الفلسطينية الآن متكلسة ولا تعمل، كلها من يسارها إلى يمينها. في هناك من يقاتل في غزة، وفي هناك من هو جالس بالضفة. التنظيمات الفلسطينية بالضفة دخلت في حالة من التكلس والخمول الذي سوف يدخلها في حالة من الشرذمة. أنا بعتقد أنه إحنا على المستوى الفلسطيني يعني اقتربنا لفكرة إعادة بناء كل ما يتعلق بالأصول التنظيمية والأسس التنظيمية في الساحة الفلسطينية، لأنه فشلت التنظيمات الفلسطينية بما بناء على معطيات بالضفة الغربية بإحداث أي نقلة نوعية، أو على الأقل أن تؤدي بمسؤوليتها وواجباتها تجاه ما يجري لشعبنا في قطاع غزة. فأمين القيادات الفلسطينية اللي بنعرفها اليوم يعني تراها في ندوات نخبوية، بتشوفها بيحضر شوية ندوات هنا وهناك،
وبتناقشوا وبيحكوا بقضايا فلسفية، وبيجي بدخل واحد فيهم بمداخلة قد تستغرق الساعة، بالنهاية بتعرفش شو النتيجة وإيش اللي بده إياه بالضبط والآخره، وبسحب حاله بروح. يعني إحنا تحولنا إلى نصب نحاور بعضنا البعض، بعيدين جدا عن الجماهير، وفي فجوة كبيرة ما بين التنظيمات وما بين الجماهير الفلسطينية. طب شادي، بنقدر نحكي انه في اندفاع من عند الأسرى المحررين لما بيطلعوا ليدخلوا داخل الهيئات التنظيمية او داخل اي هيئات، ما بيستوعبوا اللي برا؟ يعني في اشي زي يعني هيك ممكن نسبيا اسميه؟ نسبيا، نسبيا في ناس بدهم يدخلوا بالعمل التنظيمي، في ناس بقول لك انا اكتسبت من المعرفه والتجربه والثقافه التي تؤهلني كي اكون قيادي في التنظيم، فبالتالي بده يدخل في العمل التنظيمي ويعتقد انه عنده رؤيه، ممكن ان يقدم شيء جديد وان يشكل اضافه نوعيه على الحاله التنظيميه المهترئه. ففي هناك من حاول، انا شخصيا لم احاول بس في ناس فعلا حاولوا، وكان لهم مبادرات خاصة في غزة لأن الواقع الأمني في غزة كان متاح. يعني أكثر شيء أنت بتشوف انخراط للأسرى المحررين في العمل في الهيئات التنظيمية اللي هم من خارج القدس والضفة وال48، إما في غزة وإما في الخارج، هدول بسرعة يعني دخلوا وانخرطوا في العمل التنظيمي، لأنه المساحة الأمنية يعني أسهل كانت بكثير. بالضفة الغربية اللي بتخنفس على السريع ما هو بيصير في عملية اعتقال يعني، وجزء من الناس يعني نشعر وكأنه يعني بيتم التبليغ عنهم، بيتم اعتقالهم عشان يخلصوا منهم يعني للأسف، يعني ما بعرفش إذا مدى دقيق هذا الكلام، بس هذا شعور، يعني ما بعرفش مدى مصداقيته مدى صدقيته، بس وكأنه إنه يعني احبسوهم وخلوهم يحلوا عنا، لأنه هدول بدهم يقلبوا الطاولة. في شخصيات عملت في السجون وكان لديها دور قيادي، استطاعت عندما تم الإفراج عنهم في قطاع غزة أن تحدث الفرق وأن تساهم في العمل القيادي. وفي شخصيات أعرفها تماما عندما انخرطت في العمل التنظيمي القيادي في الخارج، دخلت في حالة من اليأس وانسحبت بعد فترة، لأنها شافت أنه التنظيم بمؤسساته وقيادته الحالية لا يعبر عن طموحي وأمالي ولا يعبر عن طموح وأمال الجماهير، فبالتالي انسحب. وهي لا تعمل الآن، وهي موجودة في قطاع غزة، وجزء منها استشهد وجزء منها على قيد الحياة، يعني من الأسرى اللي روحوا في صفقة التبادل، وكنا نتواصل يعني هاي حالتنا الشعب الفلسطيني، شو بدنا نسوي؟ هيك مركبة معقدة غريبة عجيبة. تعرف، واحنا قاعدين بنحكي مرة تاني في بازل تاني قاعدة بتركب، اللي هو نقاشات ما بعد شليط. انفتح المجتمع على نقاشات ما اخذتش حقها مطلقا. يعني احنا ما بنعرف الأسرى، فبنعرف شو رايحين يعملوا. غالبية النقاشات اللي كانت موجودة انه زي كأنه في حدا طلع مش مستوعب الوضع اللي موجود، لانه احنا على افتراض انه هو مغيب يعني طوال الوقت. فانت على مستوى تنظيمي مغيب. هلا احنا بحوارنا بس على السنوار، انت قاعدين بنحكي على شيء الرجل يعني حاضر وموجود ومنخرط على مستوى تنظيمي بشكل يتجاوز اي نقاشات. وفي اشي تاني اللي كمان يعني كنا نجرب نحلله بس من مكان نفسي فقط، اللي هو مفاجأة الأسير بانخراط التنظيمات بالسلطة أو بالامتيازات أو بالاستثمارات، أو بأنه ليه أولادكم عندهم هالقد أو عندكم كذا أو هيك، سواء داخل التنظيمات أو على برا، أو المجتمع نفسه كيف يتغير. إذا وهون يمكن شوي أبعد، بس ساعدني كمان يعني أبعد عن مساحتك لأنه عم بدي أحكي برا السجن. بس بشو بتعتقد السنوار تفاجأ بعد خروجه من السجن على مستوى داخلي جوا حماس وعلى مستوى المجتمع ككل؟ شوف، هذا سؤال افتراضي، بدي أحط هو حالي افتراضي. لا أنا. لا، انا حكيت لك انه هذا يعني خارج سياق، بس ضمن فكرة انه البعض التوقعات بقول لك انه الرجل طلع بقول للناس انتوا ليش مش محررين فلسطين؟ يعني ليه بعدكم مش محررين، او ليه بعدكم مش عاملين، او شو قاعدين بتساووا. وبعض الادعاءات حتى انحكت وقتها انه الرجل طلع عنده مسك برنامج مكافحة فساد مباشرة داخل حماس. البعض الاخر بيحكي عن ادعاءات كان مستغرب من المستوى الامني على مستوى استخباراتي فصوبه او اشتغل عليه. شكل دخول وانخراط حماس، علاقتها مع السلطة. فكان في ادعاءات كتيرة يعني موجودة. فبعتقد انت اقدر يعني على تقديم روايتك الافتراضية مرة اخرى. يعني أنا بقول لك لأنه هذا جواب افتراضي، بدي أحط حالي مكانه. يعني هل لما أنا خرجت من السجن تفاجأت بس أم لا؟ بس اذا بتحكي معلومه اعمل لي اياها، يعني شير لانها هي معلومه عشان ما يضلش كل الاجابه افتراضيه. طيب ماشي، لا كمعلومة أنا أقول لك، لا إحنا بالسجون
لم نكن معزولين عن الخارج مطلقا. مش زي الحالة الموجودة اليوم بعد 7 من أكتوبر، في عزل شبه تام بين واقع الأسر والخارج. احنا كنا في السجون على تواصل دائم. أولا عندنا تلفزيون وعندنا فضائيات، ونتابع برامج ونتابع أخبار والآخر. ثانيا عندنا زيارات، وزيارات محامين وزيارات أهل اللي بدك يعني. ثالثا عندنا هواتف نقالة، وأحيانا في السجون كنت تزهق يقول لك دورك على التلفون تقول له بديش أحكي، لأنه بدك تقعد ساعتين ماسك التلفون بتحكي مع 20 شخص بنفس الوقت. خامسا كنا نتواصل تنظيميا مع التنظيمات ونقدم وثائق، وجودنا وثائق وتقارير. سادسا كان لدينا كتب ونشرات ومجلات تصلنا باستمرار، نشرات فلسطينية ومجلات فلسطينية، فإحنا على معرفة بالواقع الفلسطيني. سابعا، بعرف سابعا وصلت لدينا جرائد عبرية فيها تفاصيل كثيرة. وثامنا كان أيضا لدينا في فترة من فترات جرائد من 48 زي فصل المقال وكل العرب والآخرين. ولدينا جريدة القدس، كنا ندخل جريدة القدس. فكل هذه العوامل بتخليك انه انت على قرب من المجتمع وكأنك لم تنعزل عن المجتمع. فبالتالي انت تدرك تماما الواقع الذي انت رح تروح عليه. لما روحت انا يعني في ناس بيقولوا لي انت بسرعه انسجمت مع المجتمع وكأنك ما كنتش بالسجن. بقول لهم انا لاني ما كنتش مفصول عن السجن عن الخارج. انا كنت شايف الواقع برا السجن، كنت موجود على تواصل تام. احنا ما كناش في عزله زي مفهوم الاسير الموجود بزنزانه وطلع مره واحده شاف الشمس. لا، احنا كنا على تواصل مع الخارج، وهذا الامر ايضا ينطبق على السنوار. السنوار كان على تواصل مع الخارج، كان يتابع اعلام وكان يتابع جرائد ويتابع كذا. فبالتالي الفكره عن الواقع في الخارج كان لدينا تصور عنها. هلا في اختلافات، يعني انا مثلا اذا بتسالني شو اللي فاجأك من الواقع بالخارج، بقول لك البنايات الشاهقه، هاي الكثافه السكانيه الكبيره، والازمه السيارات. يعني انا اذا بدي اطلع من مشوار لمشوار كان ياخذني 10 دقائق، اليوم ممكن ياخذني ساعه ونص. يعني هذه الشغلتين اللي تفاجأت بحجمها. والبنايات هذه كتل الإسمنتية بالذات رام الله والقدس تحولت إلى كتلة إسمنتية. القدس أصبحت لا تشبه، يعني قد ما فيها بنايات وكثافة سكانية غريبة جدا. ما دون ذلك المعاملة، التعامل الاجتماعي، إنه الناس تغيرت. بقول لك الناس تغيرت على زمانكم ما كانش هيك. لا، مش دقيق. الناس لم تتغير. حتى على زمن أجدادنا الناس لم تتغير. الذي يتغير اللي هو وعينا الذي يتغير. يعني بمعنى واحنا صغار ننظر إلى الأمور بسذاجة، ونتعامل مع الناس إنه كلهم طيبين، وممكن يطلع لك واحد سيء. لكن لما أنت تكبر وعيك يختلف، فبالتالي حكمك على الناس يختلف. الذي يتغير هذا نقيض النوستالجيا، أنه الحنين الماضي، الماضي كان أحلى وقيم وأخلاق. طول عمره في الحرامي وفي الفاسد والآخرين، بس زمان ما كنا شايفين الحرامي والفاسد لأنه وعينا كان ساذج لدرجة أنه ما ندرك الحرامي والفاسد. أنت لما تكبر وعيك بيكبر، بالتالي قدرتك على إدراك الحرام والفاسد بيكون أسرع. لكن الحرام والفاسد موجود اليوم، موجود قبل 10 سنوات، موجود قبل 100 عام. لم يتغير هذه الحالة، لكن وعيك الذي يختلف. كذلك الأمر أنت لما تطلع من السجن وعيك زاد، إمكانياتك المعرفية إلى حد ما زادت. طبعا نسبيا أنا بقول مش كل الأسرى راكموا تجربة ومعارف ثقافية، والآخرين في أسرى يعني قضوها نوم زي ما حكيت لك. لكن لما روح السنوات بتقديري شاف ما كان يتوقع. طب اسمح لي هون نعمل نقطة نظام. بدي أحكي على تجربتك أنت وأنت بتحكي على تجربة السنوار، يعني بس عشان أخذ إجابة غير افتراضية. م. أنا بعتقد بلادنا تتغير، المجتمع يتغير بشكل كبير لأنه يتعرض لعوامل خارجية وداخلية كتير. يعني بمعنى لما الإسرائيليين بدهم يشتغلوا على مستوى أنه بآخر 10 سنين فقط على المدخل الاقتصادي لتغيير المجتمع الفلسطيني أو هندسته، كويس، في مؤثرات هون بعتقد هي مختلفة تماما، شكل المجتمع مختلف تماما ما قبل 10 سنين بهذه الجزئية. إذا بدي أحكي فعليا على أثر العمل في إسرائيل، تمام، بدي أحكي على فكرة هذا المجتمع أو الحدا العامل اللي جوا عيلته، شو كان حضورها، أثرها، مكانتها مختلفة عن اليوم. حضور الأستاذ بالأوضاع الاقتصادية اللي إحنا بنعملها فعليا مكانته داخل المجتمع مختلفة. فكرة العيلة الكبيرة أو العيلة الصغيرة تغيرت. طبعا في أشياء تتعلق على مستوى داخلي، يعني على مستوى احتلال وعلى مستوى هيك، وفي أشياء تتعلق بأصلا على مستوى عالمي عم تتغير فكرة العيلة أكتر، الفردانية أكتر وهيك. هذه إذا بدي أروح أنا باتجاه، يعني واسمح لي معلش هيك يعني أجي أكتر، إنه بدي
بدي أجي عليك أكتر. بدي أنحي كل فكرة التكنولوجيا على جنب، اللي هي أصلا صارت جزء أساسي من المعرفة ومن التغيرات اللي الواحد قاعد بواكبها. يعني أنا بقدرش أواكبها كلها، عاجز عن مواكبتها وبلشت أستسلم، رغم أني يعني مجتهد أو اجتهدت فعليا على هيك. بعتقد أنه في إشي صار أو بصير على مستوى تغيرات علينا كأفراد، كفلسطينيين، كمجتمع، كواقع، بخلي لا في فارق بين انك انت قبل 20 سنة واليوم. يعني مش بس الكتل الإسمنتية، لأنه الكتل الإسمنتية صارت الناس شادي تسكن شقق، بطلت تسكن ببيوت لحالها، وصارت تفضل انه ما حدا بده يسكن جنب عيلته او اسرته فرضا، وهي إلها ما انت عارف يعني إلها اسقاطات كتيرة. فجربت استوقفك هون عند فكرة انه نقاشك نقاش انه وعينا هو من تغير، لانه كمان بعتقد في مجتمع فلسطيني ب 2024 مختلف عن 2002. هذا طبعا اذا بدي انحي فكرة الانتفاضة الثاني. تمام. ما عجبك؟ لا، اللي بتحكيه انت صحيح، بس انت اللي بتحكيه من ناحيه حضاريه. التطور الحضري هذه مساله طبيعيه، والمجتمع ينتقل من شكل الى شكل اخر، وهذا بالضروره ينعكس على علاقه الافراد بينهم وبين بعضهم. ولكن انا بدي احكي لك شغله فيما يتعلق في هندسه المجتمع. في سياسه استعماريه تقوم على هندسه المجتمع وكي الوعي وخلق وعي مناقض للوعي التحرري الفلسطيني. في هناك محاولات حثيثة لتقسيم الشعب الفلسطيني وتجزئته وتحويله من كيان يعني يرفض القوى الاستعمارية إلى كيان بشكل أو بآخر متنازع داخليا، ويقبل الحالة الموجودة، ويعني يميل إلى تحقيق مصلحته الذاتية على مصلحة المجتمع ككل. ولكن هل هذه الحالة وليدة فقط 20 عام الأخير أو بعد أوسلو مثلا 30 عام الأخير؟ بمعنى السياسات الاستعمارية هل بدأت بس بعد أوسلو، ولا أخذت منحى آخر بعد ما فشلت محاولات سابقة؟ سابقا أيضا كان في هناك محاولات لاحتواء الشعب الفلسطيني وتجريده من مقوماته الوطنية، وعملوا المستحيل، ووصل المجتمع لقيمة أخلاقية يعني كارثية. يعني بالسبعينات وبداية الثمانينات يعني كان الحاكم العسكري والجنود الإسرائيليين يعني يتم استضافتهم، يسووا لهم عزايم مناسف بالقرى الفلسطينية والمدن الفلسطينية، وكان المجتمع الفلسطيني يتفاخر أمام، يعني في شخصيات وعائلات تتفاخر إنه ضابط الشباك ولا ضابط الجيش الإسرائيلي موجودة عندها في القرية ومعزوم على كنافة، وكانوا يتسابقون لعزيمته على كنافة أو عزيمته على منسف. ولكن أتت الانتفاضة الأولى، خلقت حالة قيمية وأخلاقية وثورية ووطنية وكفاحية جديدة جدا مناقضة لكل السياسات الاستعمارية السابقة. فتحول المجتمع مرة واحدة، لبس المجتمع هذا اللباس الوطني الذي يعبر عن حقيقته باعتبار أنه مجتمع مستعمر بفتح بمعنى مجتمع يعيش تحت الاستعمار رغم كل ما كان سابقا. ونفس الشيء يعني الآن في حالة تراجع في القيم والثوابت والأخلاق والى آخره، والاهتمام بالمصالح. ولكن أنا أراهن على الشعب دائما، رهان كبير على الشعب الفلسطيني، سوف ينتفض وسوف يعيد الاعتبار لمكانه الأخلاقية والقيمية والثورية. لأنه لا يمكن أن يستكين الشعب، لا يمكن الشعب أن يرضى أن يعيش في حالة من العبودية للأبد. الواقع الفلسطيني اليوم هو تحويل الشعب الفلسطيني إلى عبيد، أو إذا مش إلى عبيد يعني بالحد الأدنى عبيد، أو طرده أو إبادته. لا يوجد خيار ثالث في فلسطين، إما الإبادة وإما الطرد وإما أن يتحول إلى عبد بهذه الأرض. هذا بالضرورة سوف يولد حالة ثورية ونضالية ذات قيمة أخلاقية معينة في كل مرحلة من مراحل التاريخ. ولكن الحالات المرتبطة بالفساد والمصالح الذاتية دائما موجودة، لم تتغير. هي دائما موجودة. بس إذا بدي أخذ مثلا، عشان بدي أهرب من البنايات اللي حصرتني فيها، بدي أحكي على تعريف الهوية الفلسطينية. يعني دائما من ال 48 لليوم في سؤال محطوط وواضح: مين هو الفلسطيني؟ وإنت بلشنا نعرف حنا كفلسطينيين وهيك. وصلنا عند المحل اليوم اللي فيه هويات محلية بتطلع ضمن سياسات استعمارية موجودة. أنا ما بقدر اليوم أقول أتجاوز فكرة أنه في إشي على مستوى حصار غزة مثلا أثر على مستوى الهويات الفلسطينية المحلية كلها، أو أبرز هويات. على مستوى الإبادة اليوم في إشي متغيرات رح نعيشها لقدام صعب جدا. فهذه هي نوعية عوامل ما أو نوعية تغيرات ما بعتقد إنه، أنا متأكد طبعا وبعرف إنه بتنعكس عندكم جوا، خاصة مع الأسرى الجداد اللي بدخلوا
لأني بعرف أو تبعت قضية فرضا الانقسام أو الحسم برا كيف أثر جوا السجون. بس مع ذلك ما بعتقد أنه بتنعكس بالكامل زي ما هي منعكسة برا، وبعتقد أنك أنت بتطلع تتفاجأ فيها. يعني اعتقادي أحكي بغير لك شغله. محله. لا اعتقادك سليم، اعتقادك سليم، يعني في بعض القضايا يعني فعلا. بس احكي لك شغله عن الهويه، وانت بتحكي عن الهويه. انا تذكرت في جمله كان يحكيها كثير الشهيد وليد دقه ابو الميلاد. كنا نقول له ابو النمر صار وابو وليد دقه. بتعرف انا عشت معه بنفس الغرفه سنوات طويله، يعني من اكثر الناس اللي عشت معهم بنفس الغرفه، يعني برشي ملاصق لبرشا سنوات طويله في اكثر من سجن، بالرمون، بهدريم، بجلبوع، وين بدك. كان يقول على الهويه: الهويه زي السياره اللي بدها بنزين. تمشي السياره تمشيش بدون بنزين. الهويه بالضبط مثل السياره، بدك تضلك تعبيها بنزين. بمعنى تعزيز مكانه الهويه الفلسطينيه تتطلب تعبئه وتحشيد مستمر. بدك تضلك تغذيها، بدك تضلك تغذيها. ليش مثلا انت لما تطلع على المجتمع الاخر المستعمر، هذا مجتمع المستعمرة عنده تحشيد إعلامي يومي، وبالمدارس وبالجامعات وكتات كونونوت اللي بسموهم من المدارس هذول. وين ما كان في تحشيد وتعبئة، بتمشي بالشارع أعلام أعلام أعلام. بتسمع الإعلام في تحشيد تحشيد. عبوا للهوية، بسمعوا هوية، بسمع حتى لو كانت هوية افتراضية غير يعني غير واقعية في فكرة الشعب. فبالتالي أنت كمان كفلسطيني الهوية إذا أنت ما عبيتها وما حشدت ما كذا تفقد رونقها، وشوي شوي تذوب. وهنا إشكالية الفصائل الفلسطينية الغائبة والسلطة الفلسطينية الغائبة في التحشيد لمفهوم الهوية. هذه مش مسألة موجودة ضمنيا، إنه خلص الإنسان بولد فبالتالي هو يشعر فلسطيني وانتماءه فلسطيني وانتهى. انت بحاجه انك تضلك تحشده وتعبيه وتوعيه وتكرس فكره الهويه الوطنيه الفلسطينيه، وتحكي له عن اللجوء، وتحكي له وتوعيه تاريخيا وتوعيه فكريا وتحصنه، تعطيه الحصان الإبر اللي بتحصنه من انه ان يتم اختراق مفاهيمه القيميه والاخلاقيه ويتنازل وينسى فكره انه هو منتمي لقضيه هي تعتبر القضيه الاعدل في العالم. فبالتالي الهويه بحاجه الى تعبئه وبحاجه الى بنزين، على راي وليد دقه. طيب، سيارة السنوار بماذا تفاجأت لما طلعت من السجن؟ بقول لك هذا سؤال افتراضي صعب، يعني صعب جدا انه اجيب عليه. انت سالت طب سؤال إذا يعني. بدي أوسعه وأحكي على الأسرى المحررين اللي طلعوا على غزة، سواء من غزة أو من براهم، هيك ريحتك شوف أكتر؟ يعني ممكن، لانه اراء الاسرى شوي متناقضه. يعني في اسرى مثلا اللي اصلا هم من غزه لما راحوا انسجموا بشكل سريع جدا مع غزه. الاسرى اللي تم ابعادهم بصفقه وفاء الاحرار الى غزه مثلا من القدس ما عجبهم الحياة الاجتماعية والتفاصيل. بس هذا جزء من أنه غزة أساسا مجتمع يميل إلى أن يكون محافظ أكثر وتقليدي أكثر. وبالتالي هذا فاجأ يعني قطاع واسع من الأسرى اللي هم من الضفة أو من القدس اللي تم إبعادهم عن غزة. يعني أخذهم وقت قبل ما انسجموا مع المجتمع المحافظ. بس هذه المسائل أنا بعتقد طبيعية، وليست السؤال جوهري المتعلق في يعني كيف نفهم الأسرى وانسجامهم مع المجتمع. أنا بعتقد السؤال الجوهري الأكثر أهمية اللي هو كيف استطاع هذا الأسير أن يقدم إسهام ما للمجتمع، بمعنى أنه راكم تجربة ومعرفة بغض النظر أنها متفاوتة من أسير الآخر. السؤال اللي بيطرح نفسه: كيف أنت استطعت أن تساهم في بناء هذا المجتمع؟ هل أنت رقمت تجربة وبعدين حققت شيء على مستوى ذاتي ولا على مستوى الجماعة؟ بتصور هذا فهمت. يمكن حبيت أنا موضوع أنك أنت بتدير الأسئلة الجوهرية في الحوار وهذا السؤال اللي أنا جاي آسف، بس. لا لا أبدا، لا بمزح. قصدي أنا نهائيا منه، أنا بس أنا لأنه أنا سؤال صعب. أنت سألتني بس سؤال أنا صعب بحاجة أنا لبحث بعرف، فعلا. أنا بعرف إنه صعب، بس أنا لإلي جزء من حكمي أو قراءتي لمنجزاتك ما بعد الأسر بحتاج أشوف شو الأرضية اللي أنت شفتها. يعني مش بس مجرد المهارات أو الخبرات اللي أنت اكتسبتها واشتغلت على تطويرها داخل السجن فقط، لأنه كمان أنت عم تطلع بواقع
تمام، واقع تنظيم وواقع غيره اللي بتحتاج تشغل فيه الادوات هاي، مش بالضروره يكون كتير مرحب او داعم او ارضيه خصبه لافكارك الكتيره. بعتقد هذه بتساعدني افهم جزء من التحديات اللي واجهها السنوار ما بعد ما طلع من السجن، عشان تجاوبني بعدين شو اهم المنجزات اللي صارت حتى لحظه 7 اكتوبر. هذا اللي بحاول اعمله. مم. فاذا كان بالامكان تساعدني بقراءه، يعني هيك وضحت نواياي كلياتها. يعني أنا بعتقد أنه السنوار كان محظوظ أكثر من باقي أسرى، باعتبار أنه هو كان قريب من الهيئات القيادية اللي كانت تحكم قطاع غزة، وجزء منها كان موجود في الخارج. يعني تنساش أنه قيادات حماس التي قادت حماس على العقود الماضية كلياتها تقريبا خريج السجون وعاش معها السنوار. يعني من ضمنهم اسماعيل هنية، الشهيد اسماعيل هنية، كل وابو الشناب والرنتيسي وكلهم جزء من جزء طبعا كانوا مع بعض في متجر الزهور اثناء الابعاد، وجزء يعني عاشوا مع بعض خلال السجون، وجزء بيعرفوا بعض خلال يعني تواجدهم في قطاع غزة، وجزء منهم أبناء المخيم. أنا أعتقد الجعبري كمان من خان يونس، مش متأكد بالضبط، بس أعتقد أنه أيضا من خان يونس هو صديق طفولة لسنوار كما أعتقد يعني. فبالتالي أنت سنوار كان محظوظ أنه لما طلع برا القيادات الموجودة في حماس أساسا جزء منها يعرفها تماما، وجزء منها تدربت على إيده في السجون وتعلمت على إيده في السجون وكان مسؤول عنها داخل السجون، وجزء كان هم المسؤولين عنه زي مثلا إسماعيل هنية داخل السجن. ولكن يعني هذا الشاب كبر وأصبح عنده قدرات يعني تفوق قدرات فلان وعلتان. بالتالي الأراضية خصبة عدا عن العلاقات تاعته مع الجناح العسكري، على اعتبار انه على افتراض انه محمد السنوار هو يعني مفصل اساسي بهذا، اضافه الى الضيف. الضيف ايضا لا مش جعبري، الضيف هو من خان يونس، وتربطه علاقه يعني قديمه مع السنوار. علاقته بالضيف انه منذ الطفوله بيعرفوا بعض، فبالتالي هذا ساهم في ان ينخرط بشكل سريع في العمل العسكري. ومن كان يعمل في العمل السياسي اساسا كانوا موجودين في السجون، فهو بالتالي بيعرفهم تماما، فبالتالي استطاع بسرعه أن يعني ينخرط في العمل السياسي مع هذه الجهات، رغم انه شخصيه ليست سياسيه. السنوار ليس دبلوماسيا، يعني سواء كان بحديث انه يعني لا استطيع ان اقول انه فج، ولكنه صريح وواضح. يعني بيحكي ما في قلبه على لسانه، بزت الكلمة بدي بهدف، عجبك عجبك، ما عجبكش انت حر، بس هو بيحكي الكلمة بشكل مباشر، ما بفكر فيها وبحاول ان يتملق الاجابه ويعطيك الاجابه، هو صريح في الاجابه. انا اعتقد هذه من الملكات التي يمتلكها على المستوى الشخصي، ايضا ساهمت بشكل كبير جدا في انه يعني يكون يعني ينخرط ويندمج ويذوب مع الحالة التنظيمية والعسكرية والسياسية الموجودة في غزة. هذا طبعا تكهنات تقديرات لا أعرف مدى دقتها بشكل أو بآخر. طيب، أهم المنجزات للسنوار حتى لحظة 7 أكتوبر، من لحظة خروجه حتى لحظة 7 أكتوبر، على مستوى داخلية داخل حماس، أو على مستوى التنظيمات الفلسطينية، أو على مستوى فعليا يعني نقاشات فلسطينية عامة. يعني أنا بدي أكشف لك إنه أنا أعرف شخص يعني عم بكتب كتاب بهذا الموضوع، هو عايش السنوار وكان موجود في قطاع غزة والآن موجود في الخارج. بفكر هو يكتب الكتاب بعنوان هيك، أنا ما أذكر كما قال لي، يعني إنه السنوار نقطة تحول. اللي بده يحكي ماذا أنجز السنوار في غزة بعد ما تم الإفراج عنه وإيش أنجز. وهو يعني عمل مع السنوار، فبالتالي يعني عنده دراية بكل التفاصيل اللي أنا ما عنديش دراية فيها بالتفاصيل التنظيمية والعسكرية والآخرين. بس نستطيع أن نقرأ عن بعد يعني انه صار في تحول في الرؤيه العسكريه في قطاع غزه، اللي كانت مبنيه على اساس ردات الفعل، والرديه على والمبنيه على اساس الدفاع وليس الهجوم. صار في نقله نوعيه في العمل العسكري في التحمل والانتظار والآخره، والبناء والاستعداد والمبادره. المبادرة في شقين، الشق الأول اللي هو قضية مسيرات العودة، وحكينا كل تفصيل مسيرات العودة كيف أجت، لكن هو الذي تبناها. والقضية المبادرة الثانية يعني في بعض المبادرات البسيطة الصغيرة في بعض المواجهات الصغيرة، ولكن القضية الثانية المرتبطة في 7 من أكتوبر. يعني سوى هذه النقلة من الجسم التنظيمي الذي يتعرض للضربات
والذي فرض عليه أن يدافع حفاظا على كرامته وبعض المنجزات، إلى جسم يبادر في العملية النضالية، لدرجة أنه أصبح مسؤول عن أكبر عملية عسكرية فلسطينية بالتاريخ الفلسطيني، بالتاريخ النضال الوطني الفلسطيني والكفاحي ضد إسرائيل. هذه مبادرة كبرى. أنا أعتقد هذه النقلة النوعية التي أحدثها فيما يتعلق في المستوى العسكري. النقلة الثانية بتصور اللي أحدثها اللي هي في تنقية، بمعنى يعني ملاحقة العملاء والجواسيس. استفاد كثير من خبرة المواجهات المتعددة في قطاع غزة، وهذا تم الحديث عنها يعني بالمواجهات اللي حصلت، خاصة تلك التي كانت تحصل مع الجهاد الإسلامي. تكشف الكثير من القضايا والكثير من شبكات العملاء اللي كان الجهاز الأمني لحماس استطاع أن يقبض على الكثير من هذه الشبكات، وجزء منها تم بثه إعلاميا، وجزء صدر قرار في الإعدام بحقهم، واعترضت سلطة رام الله على الإعدام على اعتبار أن سلطة غزة لا تملك الحق في أن تصدر قرار الإعدام. النقلة الثالثة أنا بعتقد انه جمع ما بين المستوى العسكري والمستوى السياسي. يعني في الوقت الذي يعني دائما المستوى السياسي لحماس معروف، والمستوى العسكري جهة ثانية، ولكن في هناك تنسيق. ولكن ان تكون انت مسؤول مباشرة عن العمل العسكري، وان تستلم الموقع السياسي اللي هو انت مسؤول قطاع، عضو مكتب سياسي ومسؤول قطاع غزة لحماس، هذا شيء جديد على حماس، لم يكن سابقا، ما كانش موجود. كان في هناك جهة مسؤولة عن العمل العسكري، وفي هناك الجناح السياسي. طبعا المستوى العسكري يتبع بشكل أو بآخر للجناح السياسي، ولكن الآن صار في حالة من الإذابة والاندماج ما بين المستوى العسكري والمستوى السياسي. هذه بعتقد واحدة من المنجزات. أنا أعتقد المنجز الأهم اللي كان هو يريد أن يحققه اللي مسألة رفع الحصار على قطاع غزة وخلق ظروف معيشية أفضل لقطاع غزة، وقد أخفق في ذلك رغم محاولاته المتعددة، سواء كان محاولاته عندما ذهب إلى خيار المصالحة والذي تم إفشاله بشعار كما قلنا فوق الأرض وتحت الأرض، أو في مسيرات العودة، أو في المناوشات العسكرية كانت تحصل هنا هناك، أو من خلال التصريح والتهديد وإلى آخره، أو من خلال التوجه إلى يعني مجتمع دولي والرسائل. تعرف حماس كانت تنظم توجه إلى رسائل الأمم المتحدة والسفارات والقنصليات والى آخره من أجل الحديث عن قضية الحصار، وتركيا دخلت في مسألة الحصار. يعني كل هذه المسائل تلعب دور كبير في هذا المسألة. صرت لحظة لاحظ. مم. شادي، لحظة 7 أكتوبر انحكى كتير وتحلل كتير على مستوى عام، وواضح لي حتى خلال هذا الحوار عرجنا أكتر من سبب. بس إذا بدك تستذكر شخصية السنوار، وبنفع تاخد نفس، تعمل تمرين نفس هيك عميق عشان أيوة جيب المي وجيب كل شيء. إذا بدك توصف شخصية السنوار، أو تحكي لي على مستوى شخصي، على مستوى مشاعره، هون إجابة افتراضية أخرى: كيف كان الرجل يشعر ويفكر، وماذا يريد أن يحقق على مستوى عام وعلى مستوى شخصي في لحظة 7 أكتوبر، بشكل يتجاوز الحديث عن سنوات الحصار والتطبيع يعني، والإجابات العامة اللي أخذت حقها في التحليل. شوف أعطني أنا لاير مختلف. يعني أنا رغم أني أختلف مع السنوار في العديد من المقاربات، سواء كان فكرية أو أيديولوجية أو ببعض الممارسات هنا وهناك، القضايا الأمنية، أخفاقات هنا وهناك، لكن بدون أن شك أنه من معرفة دقيقة بهذا الشخص أنه لا يوجد لدى هذا الشخص أي طموح على مستوى ذاتي، إلا قضية واحدة كان يتمناها باستمرار، وهي الشهادة. كان لما نشوف على التلفزيون مثلا عملية استشهادية ويستشهد أحد الأشخاص، يقول نياله الله يطعمنا الشهادة أو الله يطعمنا إياها. كان يتمنى الشهادة، وهذا بعد يعني أيديولوجي وبعد ديني عميق جدا، أنه أن تتمنى أنت الشهادة. بالتالي هذا الزلمة لم يكن له طموح أنه أن يكون يعني شخصية بارزة ويحقق إنجازات ولا مصاري ولا كذا ولا مصالح، يعني بعيد كل البعد عن هذه المسألة. أنا بعتقد أنه الشخص آه، عنده إيمان عميق بمسألة تحرير فلسطين. قضية تحرير فلسطين كان يكررها بالمناسبة، أنه تحرير فلسطين حتمية تاريخية، مش بس ضرورة، حتمية تاريخية. وهي أخذها من خطاب للحكيم، قلت له إياها، أنه هذا الحكيم حكاها أنه تحرير فلسطينيين ليس ممكنا تاريخيا أو ضرورة تاريخية، بل حتمية تاريخية.
فهو كان يكرر فكرة حتمية تاريخية. فيقول لي إذا ما دام حكي، فقال لي مرة بقول لي ما دام الحكيم حكاها فبدي أقول إن شاء الله حتمية تاريخية إن شاء الله. إن شاء الله. ف يعني عنده إيمان عميق بقضية التحرير، وكان عنده إيمان عميق بالبعد العربي، وأنا أعتقد أنه يعني خذل. يعني إذا كنت في مكانه خلال بطارته خلال السنة هاي من الحرب، أنا أعتقد أنه شعر بالكثير من الخذلان. أعتقد أنه كل الشعب الفلسطيني يشعر بالكثير من الخذلان من هذا المستوى، من يعني الخذلان العربي، أو حتى إذا بدك خذلان فلسطيني من فلسطين. أنا أعتقد أنه شعر بالكثير من الخذلان، لكن هذا الخذلان لا يمكن أن يوصل للسنوار إلى مرحلة أن يقول أنني ندمت. لا يمكن. يعني هذا الشخص لا يمكن أنه يقول أنه أنا ندمت. يعني ما أعتقد أنه آه، ممكن أن يصل إلى هذه المرحلة. ممكن أن يصير يفكر خارج الصندوق، يقول لك كيف، طب هذا الإخفاق اللي صار كيف تعال نحوله إلى منجز. ماشي، ولكن مش يقول لك انا ندمت ما كانش لازم اسوي هيك. راح يقول لك انا متاكد راح يدافع عن وجهه نظره. وانا بعتقد انه الدفاع مشروع، لانه اذا لم ندافع على فكره ما جرى، هذا تبني للروايه الاستعماريه التي تقول ان من يتحمل مسؤوليه هذه الاباده هي من قام بالسابع من اكتوبر. وهذا خطير. هذه حرب على اليوم ما يجري ليس فقط حرب على الجسد الفلسطيني والكينونه الفلسطينيه، اليوم في هناك حرب على الوعي، على الوعي الفلسطيني. محاولة خلق وعي جديد للفلسطيني، انهزامي انبطاحي، وفي هناك ماكينة إعلامية كبيرة جدا تشتغل هذا الموضوع. ما جرى في كتاب اسمه عقيدة الصدمة لنعومي كلاين. ما جرى هي قوة استعمارية بتسوي لك عقيدة الصدمة، بتدمر كل شيء اقتصاديا اجتماعيا لكي تقبل الحالة الجديدة اللي بدهم يحطوك فيها، المسار الجديد اللي بنحطوه فيه، مسار سياسي اجتماعي اقتصادي جديد مختلف كليا. فهذه مسألة مرتبطة بالوعي. إلى أي مدى هذه الصدمة حققت أهدافها بالنسبة لك؟ أنا أعتقد هذه الصدمة رغم الخسارة الكبيرة على مستوى تدمير قطاع غزة والإبادة والخسارة الكبيرة، لا أعتقد أن الثوار ممكن يصل لمرحلة يقول ندمت. طبعا حساباته يعني أخطأت التقدير، لأنه بتقدير أي واحد كان ممكن كان يخطئ التقدير أنه العالم، أن يقف العالم ساكتا أمام هذه المجازر. وهذه قلناها سابقا. يعني هذه واحدة من سمات السنوار. أنا أعتقد بهذه الحرب، أنا أعتقد بهذه الحرب واحدة من سمات السنوار، يمكن أنا أتخيل أنه تقاتل مع مرافقينه والقيادات في حماس عدة مرات لكي يكون في المعركة، وحجبوه عن معارك هنا وهناك حفاظا على سلامته. أنا أعرف أن هذا الشخص سوف يكون مقدام. عندما تم حصار خان يونس، سئلت من أصدقاء لي اللي بيعرفوا علاقتي بالسنوار، بعرف سنوار، قالوا لي بيطلع من خان يونس أكيد هرب. قلت لهم ولا ممكن. معرفتي بهذا الشخص لا يمكن أن يخرج من معركة خان يونس. إذا ما كان في مقدمة المعركة لا يمكن، لا يمكن. يعني وتخيل أنه بعد انتهت معركة خان يونس ذهب ليشارك في معركة رفح، لأنه معركة رفح لم تنتهي. يعني هذه قضايا بتأكد. يعني حتى لما طلع مثلا فكرة أن السنوار الإسرائيليين يطالب بالمفاوضات بضمان لعدم اغتياله، يعني صرت أضحك على الخبر، لأنه أمنيته أن يتم اغتياله، أمنيته الشهادة، يتمنى الشهادة. شو الحكي الفاضي هذا؟ لا يمت صلة بسقطة السنوار، ولا يمكن أن يطرح على طاولة المفاوضات مسألة من هذا النوع. أو عندما أشيع أن السنوار الآن موجود في مصر، السنوار لا يمكن أن يغادر المعركة ويترك جنوده في المعركة، بخلاف قيادات تنظيمية كبيرة نعرفها يعني غادرت قطاع غزة خلال المعركة، وللأسف اليوم تقود ندوات ومؤتمرات في سوريا ولبنان، وبيحكوا عن الشعب الفلسطيني. هم غادروا، هربوا، أخذوا عائلاتهم ودفعوا مصاري $5000 وال$8000 لمصر من أجل أن يهربوا. واحد منهم نائب أمين عام، يعني هرب. كيف أنت بترضى حالك أن تكون قيادي فلسطيني وتخضع للانتخابات، وعند المعركة تهرب؟ بأي حق؟ هذه قيمة أخلاقية تدلل أنه في لدينا تنظيمات فلسطينية بحاجة تسوي إعادة الضبط.
إعادة الضبط القيمي والأخلاقي والريست. هذه الحرب كشفت الكثير. أنا كنت أقول خلال مسيرات الإضراب عن الطعام أنه أنا أحكم على الأسير على المحك. بالمحك خلال الإضراب عن الطعام، إضراب الطعام مسألة صعبة جدا، يبين معدن وجوهر الإنسان. أنا بنيت علاقاتي ببناء العلاقات الاستراتيجية مع الأصدقاء في مسيرات الإضراب عن الطعام. كنت أشوف النظيف اللي كنت أشوفه صامد متماسك، كنت أقول هذا الشخص أعفي عنه كل سلوكه الآخر، هذا صديق. فعلى محك العملية بين مين السنوار، وبين مين القيادات الثانية التي هربت وأخذت عائلاتها ونزحت، ومش نزحت عفوا، أنه هربت على مصر وتركت المعركة وتركت جنودها يقاتلون لوحدهم. طب أنا بحكي من بنفع. جرح، معلش يمكن أحكي، أنا بحكي لأنه الجرح بالكف. يعني إحنا بندرك شغلات، في شغلات عم بتصير بالواقع الفلسطيني. لا، انت عم تحكي يعني مؤلمة اصلا، للغاية. انت بتحكي على شيء الناس يعني استغربته. بس يمكن هذا جزء من النقاش اللي هو طب هذا القائد فعليا بده، يعني المفروض هو وأسرته وعيلته يستشهدوا لما شايف في معركة ما، ولا انسحابه بعني انه هو مش جزء من المعركة ولا مش مقتنع فيها ولا كذا. بس يعني فاهم، انت بتحكي على نائب امين عام، تحكي على جميل مزهر يعني. فبمقابلاته بحواراته بنقاشاته دائما كانت هذه الأسئلة بتنحكى سواء بالصالونات ولا بالإعلام. بس رجعني شوي لورا عشان أفهم كمان شخصية السنوار أكتر. أنت بتحكي على أكتر إشي ذاتي هو بده إياه الشهادة، حتى لو كانت فعليا بسياق ضربة لإلنا بسياق معركة عامة. يعني لما واحد من أهداف 7 أكتوبر الشهادة، وواحد من 7 أكتوبر إنهم يغتالوه أو يقتلوه. السياق اللي انحكى فيه مثلا ذات المعلومات إنه هو مقدام في بداية المعركة كانت عظيمة. يعني الكل كان يشوفها بسياق إيجابي، وفي آخرها فعليا نال الرجل أفضل نهاية ممكن ينالها أي حدا، يعني بسياق المعارك. بس أنت ما بتعتقد أنه فعليا إذا كيف أنت بتقول تركيزه بالشيء الذاتي اللي هو قضية الشهادة في لها جانب سلبي بسياق معركة عامة هالقد كبيرة؟ أنا بدي يعني أوضح أنه نميز ما بين الوسيلة وما بين الهدف. ليس هدفه الشهادة، مش الهدف. يمكن إذا استخدمنا تعبير الهدف لا، مخطئ. أنا معك، أنا معك، أنا بدي أحكي على قضية المقدام اللي هو قضية إنه مم. الرجل إحنا احتفينا بمشهد وجوده داخل معركة بخوضها باشتباك كذا وكذا، ولكن في له هاد وجه تاني، بمعنى إنه أنت قائد. يفترض أنه واحد من أهداف الاحتلال اللي هي بتنال من هذه المعركة كلها اغتيالك، واحد اثنين، هنالك الكثير من الدوائر القيادية اللي يفترض أنك أنت بتديرها، يعني هيك يفترض. ففي جانب سلبي تاني من المشهد اللي هو طبعا طغى عليه الجانب الإيجابي والبطولي، يعني مرة تانية ما فيش أفضل من هيك نهاية. بس بحاول أشاركك الوجهة النظر التانية. الرجل كيف بفكر بهيك لحظة؟ برضو مع ذلك بضل عنده الشعور اللي انت بتوصفه هو في الصدارة. طب أنا يعني بدي أجاوبك هذا. يجب أن نعود إلى قضية الهدف. الهدف لم يكن أبدا الشهادة. وهو قبل مرة صرح إذا كتبت عليه الشهادة مرحبا بها، يعني يا مرحبا يا أهلا وسهلا. الهدف هو مجموعة الأهداف التي كانت واضحة في بيان الضيف الأول، والأسباب التي دفعت إلى السابع من أكتوبر في مجموعة أهداف إلى آخره. وهذا جزء من التراكم الكمي الفلسطيني من أجل إنجاز مشروع التحرير الطويل الأمد. فالهدف ليس. ثانيا، ليس صحيحا أيضا، ولا أتفق، أن يكون القائد لقمة سائغة يتم اغتياله والوصول إليه بسهولة. ولكن بنفس الوقت ليس مسموحا على القائد أن يختبئ وأن يكون بالخطوط الخلفية. يعني القادة الكبار الذين صنعون التاريخ، يعني صلاح الدين كان على رأس جيوشه. يعني هذا لا يمنع، بس أنت مش معناته أنت الرسول كان عنده ناس بيدافعوا عنه، بيحموا الرسول ويستميتوا من حماية الرسول، لكن كان يكون في المعركة، كان ويحمل السيف، وهذه مواجهة ندية. يعني أنت ترى بؤبؤ عين عدوك وخصمك عندما تقتله، وترى وتسمع وجعه عندما تقتله، فما بالك في معركة من هذا النوع.
أن يشارك في العملية القتالية والنضالية، هذه مسألة أنا بعتقد أنها طبيعية وهي لازم. ثانيا، هو يدرك تماما أن حماس مؤسسة، حماس ليست تنظيم عابر، حماس مؤسسة ولديها هيكلية تنظيمية ومجلس شورى وهيئات متعددة تستطيع أن تستبدل الشخص بشخص آخر. زائد المشكلة، صدقني أحمد، يعني مهما عمل السنوار سوف تجد من ينتقد. يعني كان ينتقدوا انه وينك متخبي بالانفاق، ما يطلع من الانفاق. وسمعنا حوارات ولقاءات مع مم. يعني ذباب اعلامي يعني بيسيئوا لهذا الشخصيه وكانه انه مختبئ ومعه ملايين الدولارات وحاطط. هي انا اللي استفزتني شادي اصلا، انه حتى آه. بجانب من التمجيد، صار التمجيد انه الرجل في الخط الامامي من المعركه. وانا في يعني بطلع عليه انه هذا مش مجرد عسكري عشان انا احتفي بوجوده في الصف في الخط الامامي من المعركه. يعني بحب يكون في الخط الثاني والثالث والرابع، ويضل يعطيني امل، واضل انا متمكن ومتاكد اكثر من مجريات المعركه انه في شخص فعليا قاعد بديرها، اكثر من احتفالي فعليا بانه بمقدمه المعركه. يعني انا مش عم بختبر كونه مقدام او لا، او هذا شجاعته في حكي هذا بتقدر اللحظه. تحكي، أنا بدي أقاطعك، هذا حكي بتقدر تحكيه لجيش نظامي ومؤسسة عسكرية منتظمة ودولة تحارب دولة. لكن في حرب إبادة المسألة مم. تختلف كليا. يعني أنت كل برودة في قطاع غزة مهمة، كل ساعد مهم. ما بينفع تيجي تقول هذا يقعد وهذا يعطي أوامر وهكذا، ما بينفع، الكل سوف يشارك في هذه المعركة. لكن أنت يجب أن تكون، يعني أنا أحكم عليه من منطلق واحد. إذا أنت بتتم اغتيالك، هل سوف تنهار المنظومة أم أنت بنيت منظومة تستطيع الصمود؟ واضح جدا بعد اغتيال أبو إبراهيم أن قدرات حماس القتالية في قطاع غزة يعني أقوى من قبل. أنا بحكي من ناحية مواجهة الاجتياحات. شوف شهر أكتوبر أكبر شهر أوقع فيه خسائر للجيش الإسرائيلي في قطاع غزة. هذا يعني ان انت كنت مركن انه انت عندك لديك المنظومه السليمه. انت ما ربطتش كل الخيوط في شخصك، ولما انت رحت انهارت المنظومه كلها. على العكس تماما، انت بنيت منظومه وقتلت. لو انه لم يبني هذه المنظومه ساعتها اقول لك انه اخطا وليش هيك سويت وانت تتحمل مسؤوليه والى اخره. لكن واضح جدا انه زلمه مركن عارف شو في وراء. يعني في هناك قيادات شباب تقاتل وتصنع التاريخ الان، هي التي من تصيغ التاريخ للعقدين للامام. هدول الشبان اللي بالعشرينات من العمر اللي بيحملوا الار بي جي ولا بيحملوا هذا ولا بيزرعوا الاب والناسف ولا بيطلقوا بالرشاش، هدول بيصنعوا تاريخ. انت تركت وراءك جيش منظم عارف ما هي اهدافه وكيف يعمل. انت لم تترك الساحه خاليه. في عندنا نماذج كثيره في التاريخ عندما راح الفرد انهارت المنظومه، لأنه كل خيوط المنظومة مرتبطة بهذا الفرد. أنا أعتقد أنه على العكس تماما السنوار، لأنه بنى هذه المنظومة التي تستطيع أن يعني تستمر حتى في غيابه. هذا دليل يعني نجاح له. وأن يقاوم وهو يدرك هذه المسألة ويدرك أنه ممكن أن يتم اغتياله، أيضا هذا يعني نقطة تسجل لتاريخه ولمكانة هذا الشخص وليس العكس. آمل أن أكون قد أجبت على الطرح اللي تطرح. لا، أجبت. هو فعليا ما كانش الفكرة هذه من الأول. أنا أكثر إشي كان يستفزني الاحتفاء بالاحتفاء بتواجده بالصف الأول على حساب. تعرف إحنا ما عنا، يعني عنا بنلغي إشي عشان حدا. يعني ما بتقدر آه. تحتفي بالشغلتين. يعني ما بتقدر تحتفي بالدور انه سواء الرجل استشهد داخل نفق وهو قاعد بدير بالمعركة، او في خلال اجتماع يعني هو بطل، واذا كان فعليا بالخطوط الامامية هو بطل. دائما في صورة بنصنعها على حساب اشي تاني. فلما حتى الذباب استغلها والاسرائيليين استغلوها، وبعدين حتى الاسرائيليين حاولوا يلعبوا على قضية النفق بانهم يطلعوا فيديوهات انه لا، من 30 ب 6 اكتوبر كان بالنفق و7 اكتوبر، هم كانوا بيشتغلوا على وعي ما يعني. فأنا بس سؤالي اللي هو الدعاء حتى استغلته يعني الذباب الإلكتروني وغيره مم. للطعن في الرجل وبمساره. أنا يعني ما تتخيلش قديش مبسوط. بس قبل ما أعبر لك عن انبساطي بدي أترك لك عشان نوضح ما حدا ياخد 20 ثانية هدول. انبساطي بكمية الأفكار اللي أثرتها وكمية الصور اللي خلتني ساعدتني أجمعها، وحتى مشاهد. يعني أنا لأول مرة عم بعمل مراجعة بمسار الرجل اللي كان بالنسبة لنا بيطلع بيعمل انفجارات واحد ورا التاني، على مستوى سياسي، على مستوى عسكري، على مستوى اجتماعي، وإحنا بنناقش حدث ورا حدث. بس ولا مرة كنا شايفين هذا المسار الطويل. فيعني ممنون لك على هذا الحوار. في تقارب أنا بعطي المايك للضيف يعبر عن كينوناته ومساحته. بدك تنقد إشي، بدك تتراجع عن إشي بالحوار، تعرف لأنه هذا زي ما هو.
بيطلع. بدك تأكد على إشي، بدك تحكي لنا فكرة، لك الحرية الكاملة، تفضل. يعني أول شيء أنا يعني تقارب أنا بعتبرها من المنصات المهمة والممتعة جدا، يعني مهم المنصات يعني فعلا، يعني أنت ناجح جدا في هذا البرنامج جدا جدا، يعني البودكاست يعني منتشر بشكل كبير جدا، لدرجة إنه أنا أحد أصدقائي لما قلت له بدي أطلع بودكاست معك بقول لي أنت وصلت لقمة، يعني بيعتبر إنه هذا شيء رائع جدا. فأنا ببارك لك نجاحك في البودكاست، وشخصيتك وطريقة الأسئلة والطرح تاعك يعني بيخلي الحوار ممتع رغم إنه طويل يعني، بس ممتع. أنا ممكن أقول إنه أنا بحب السواقة ولم أوفيه حق، وأعتقد إنه يعني أنا دائما بحكيها، إحنا خسرنا في المعركة النضالية الكثير من الشهداء، الكثير من الشهداء الأصدقاء القريبين منا، ونحن ندفن شهدائنا وندفن أسرارهم معهم. لم يأن الأوان نتيجة الطرف الأمني أن نتحدث عن شهدائنا كما يجب، وأن نزفهم كما يجب، وأن نخبر العالم يعني بما قاموا فيه، يعني ندفن الشهداء وندفن أسرارهم معهم، لأن واقعنا الفلسطيني الأمني معقد كثيرا. أنا آمن أن نصل إلى مرحلة نستطيع أن نفتح كل الملفات ونتحدث بأريحية أكثر، لكي نوفي ونعطي كل شخص. هدول الشهداء ليسوا أرقاما، هدول كينونة وشخصية وأسم وعائلة وممارسة. فآمل إنه اليوم نحكي بهذه التفاصيل. أنا بس يمكن أحكي لك على آخر، أنا قلت لكم آخر مرة التقيت في السنوار، بتحكي لك آخر حديث بيني وبين السنوار قبل الإفراج عني بيومين. بتم وقف شاب على باب الغرفة، باب الغرفة شباكها هيك صغير، بقول لي شادي اطلع على غرفة 14. بقول له كمان شوي. قلت له ليش؟ بقول لي فلان بده إياك، فلان أمير حماس. قلت له كمان شوي باجي. بقول لي لا هلا. قلت له ليش؟ بقول لي لا ضروري. قلت له ليش؟ بقول لي تعال احكي لك على الباب. قلت له لازم احكي، انا قاعد باخر غرفه بين 5 متر يعني. بقول لي لا تعال على الباب، بدوش يسمع حدا. ففهمت بدوش حدا يسمع. فرق علي بقول له شو في؟ بقول لي ابو ابراهيم على التلفون. قلت له افتح لي. فطلبوا من السجان يفتح الباب، كبسة زر ما بيفتح الباب، كنا نطلع ندخل زي ما بدنا احنا. فتح الباب، بعدين فتح لي غرفه 14، دخلت. فكان المكالمه بقول لي، طبعا كله مسجل، الخبرات بيعرفوا هالمسائل انه مكالمات السجون كلها مسجله. بقول لي انت كمان يومين مروح وحبيت اودعك وما بدي احكيك بس تروح برا لانه بعرف انه رح تتبهدل. قلت له دخيلك تحكيني شو انا بالقصه. هذه اخر مكالمه بيني وبينه، تفضل طبعا نمزح مع بعض، هذه اخر مكالمه. بقول لي ان شاء الله بتتهنى وكذا. حكى لي بالمناسبه ليش تذكرتها، انت بتحكي صعوبات الاسير لما يطلع برا، يعني هلا تذكرتها وانت بتحكي بهذا الموضوع. قال لي رح تتغلب برا مع الناس والعالم، بس انا بتكن عليك وكذا وتتهنى وبدنا نفرح فيك، تجوز افرح فيك وخلف وكذا وهيك. هذه كانت اخر محادثه، كانت استغرقت تقريبا اعتقد دقيقتين يعني. وهذا هو. طب ليه عزك أنت بالذات؟ يعني أنت حكيت لي كتير عنه، بس هو شو لك مم. عندك؟ ما بعرفش شو لقى عندي، بس انا كانت العلاقه يمكن لاني مش من حماس، وانا بيني وبينه واضح. يعني أنا أستطيع أن بيني وبينه أعطيه ملاحظاتي وانتقاداتي بطريقة مهذبة والى آخره، ويستمع لي. لدرجة أنه في قيادات من حماس يعني مرات كانوا يطلبوا واسطة مني أحكي مع إبراهيم بدنا كذا. أحد شهداء غزة هو قيادي من حماس، طلب مني مرة احكي لي مع إبراهيم بدي أنتقل، مش راضي ينقل، بدي أطلع سجن تاني محبوس ابن أخته. هلا استشهد بالشاب في قطاع غزة والسنوات دوشن. فانا بلعب رياضه، احنا بنلعب رياضه مع بعض الصبح، الصبح بنطلع نركض نص ساعه، بعدين انا وياه بنلعب مع بعض رياضه ضغط وكذا، بنضلنا مع بعض نكمل كمان ساعه رياضه. بقول له يا زلمه شو بدك في ابو عبد الله؟ قال لي شو مالك؟ قلت له بده انت يا زلمه ماسك الطبيخ قلت له يا زلمه في 100 واحد بيمسك الطبيخ وفيش غيره، ما هي البلاطه و100 واحد بطبخ، سيبه بده يروح يشوف ابن اخته وخلص معه. قال لي ماشي ماشي. فيوميتها ناديت على الممثل قلت له بتنقل فلان، قال لي ما بقدرش انقل ابو ابراهيم بدوش انقل. قلت له زي ما بقول لك انقل، انا حكيت. قال لي متاكد متاكد؟ بدي اساله. بعدين خايف يروح يساله لانه كان حكي له تنقلوش. اخر شيء نقل. يعني العلاقه انبنت، يعني ممكن لاني صادق وصريح معه، انتقده لما يكون مخطئ وكذا. ورغم انه على فكره اللي بشوفه من بعد بيبني حاجز بينه وبينه، بشوفه هيك عم بس لما تتقرب منه
بتشوف رغم صرامته وجديته، بتشوف قديش في هناك طفل بريء في داخله، طفل انحرم من أن يعيش حياة كريمة كما يجب، لاجئ ابن مخيم بظروف اجتماعية اقتصادية صعبة. هيك أنا حاسس رح نبلش اللقاء من الحوار من أول وجديد. شادي شكرا جزيلا، شكرا جزيلا لك على يعني على كمية التفاصيل هاي. أكرمتنا وممنون لك كثير. شكرا على كرم المعرفة وشكرا على كرم المشاركة. وبصدق يعني على مستوى شخصي، قبل ما أحكي على مستوى عام، يعني متأكد انه لما اجيتك ودقيت بابك، عارف ليه دقيت وشاركتك. بس بمكان تاني كان هذا الحوار بالنسبة لي فرصة حتى بمراجعة استقبالنا لمسار الرجل وكل الخطوات اللي قام فيها من لحظة تحريره، اللي احنا ما قبلها ما بنعرفه، ما بنعرفش اي اشي عنه سوى قطع صغيرة من هون ومن هون ومن هون. وفعليا يعني تفاعلنا مع تفاعلات داخلية وخارجية معه طوال الوقت. فولا مرة أنا بالنسبة لي على مستوى شخصي يعني كان عندي هذه المساحة اللي أعطتني إياها، بإني أرجع أكون صورة من الأول عن الرجل وأفهم ليه عمل هذه الخطوة، ليه كان بتصرف هيك، ليه استنكر هاي، ليه أكد على هاي، ليه عزز هاي وهيك. فشكرا جزيلا لك، يعطيك ألف عافية وربنا يرحمه إن شاء الله، ويخليك ويديمك لنا ويطول بعمرك. حبيبي شكرا لك، والله يرحم كل شهدائنا.